مساء الخير واهلا بيكم وهذه الحلقه الجديده في حوارنا الممتد مع الاستاذ محمد حسنين هيكل. في هذه الحلقه هنحاول نتكلم عن الدكتور مرسي. ليه بنتكلم عن الدكتور مرسي؟ لانه رئيس الجمهوريه المنتخب، اول رئيس جمهوريه منتخب بعد الثوره، هو ربان هذه السفينه، سفينه الوطن، وهنسال الى اين ياخذنا. هنتكلم عن الرجل في ذاته، وعن الرجل في جماعته، وعن الرجل في مسؤوليته. هنسأل أيضا عن الرجل في مستشاريه، وعن الرجل في جمهوره وفي معارضيه. كل ده هنسأله للأستاذ هيكل، لكن في البداية دايما بنسأل عن الشأن الجاري. أستاذ أهلا بك. أهلا بك. خليني الأول أبدأ بالشأن الجاري وأسأل حضرتك، يا ترى تابعت مجريات القمة العربية في الدوحة؟ تابعت ماذا لفت نظرك؟ هي قمة أخذت يوم واحد الحقيقة. أقول لك حاجة، ما يهمني في القمة هنتكلم عليها، لكن أنا عاوز أقول لك حاجة هي متصلة بالموضوع اللي أنت بتتكلمي فيه. تفتكري أنا المرة اللي فاتت قلت لك إن أنا خائف على الإخوان ولست خائفة من الإخوان. صحيح. المرة دي أنا قلق جدا مع الدكتور مرسي. الدكتور مرسي اللي أنا شفته في خطابين أخيرين، واحد موجه إلى جمهور الشعب المصري، وواحد موجه او على الاقل موجه للامه العربيه كلها، لانه في مقر قمه حقيقي اقنعوني انه هناك. انا قلق جدا على الدكتور مرسي. ببساطه انا شفت هذا الرجل مره زائرا في بيتي في برقاش، وكتر خيره جاي زرني، وشفت الرجل واستطيع ان اقول انه شفته في صوره معينه، وهي صوره رجل طبيعي هادي في سلام مع نفسه، بيتكلم وبيسال. مرة تانية شفته، أو المرات اللي بعد كده، المرة اللي بعد كده شفته في قصره. نعم. في قصر الاتحادية، وشفته في مكتبه، ولقيت راجل عنده آمان وعنده تصورات، وبيتكلم وفي الكلام كتير جدا مما أستطيع قبوله. في حاجات أختلف معاه، لكن هذا الرجل الذي رأيته هذا الأسبوع سواء بيكلم الشعب المصري أو بيتكلم الأمة العربية أقلقني جدا. كنت بتكلم بقول انه محتاجين حوار بين اطراف المعارضه. النهارده انا قد اقول انه انا رايي بالطريقه دي نحن سائرون الى صدام في الظلام. وانا كنت عاوز اقترح على الدكتور مرسي حقيقي ان الوقت قد حان لكي ياخذ اجازه. الرجل رئيس الجمهوريه يستطيع ان ياخذ اجازه؟ لابد. هذا انسان، رئيس الجمهوريه بشر، ورئيس الجمهوريه انا دايما ساعه ما الاقي رئيس جمهوريه يعلو صوته فوق العادة، وتتكدر ملامحه بأكثر مما هو لازم، وتظهر لهجة الغضب في صوته، أنا بقول له لازم على طول أنت في هذه الحالة النفسية أفضل قوي أن لا تصدر عندك قرارات. أنا هذا قلته قبل كده لكل رئيس عرفته حتى في خارج مصر، عندما ألمح أن رئيس الدولة يواجه حالة قلق، لأنه القلق يتأتى من إيه باستمرار؟ القلق يتأتى من أن رجلا عليه مسؤولية يواجه هذه المسؤولية وهو ضيق الصدر. فإذا ضاق صدره أنا بعتقد أنه حان الوقت أن يفصل فورا وأنه يأخذ أجازة. هذا الرجل لم يعطي نفسه أجازة منذ جاء، وواجه ظروفا تغيرت كثيرا عما كان يتوقع، وتغير كثيرا في اعتقادي. هذا الرجل الذي رأيته في بيتي ورأيته في مكتبه، هذا الرجل ليس هو نفس الرجل الذي رأيته على شاشات القمة ولا على شاشات التلفزيون. هناك شيء. هذا رجل، عايز أقول أن الدكتور مرسي يستطيع أن يتفهم هذا. ده رجل أستاذ مادة، ويستطيع أن يعرف أن هناك في حاجة اسمها ماتر فاتيج، أن هناك تعب المعادن. هو جاي للسلطة وهو يواجه كتير قوي مما لم يكن يعرفه أو لم يكن يتوقعه، وأنا بعتقد أن الضغوط عليه شديدة جدا، وأنه ليس عيبا إطلاقا. كل الرؤساء، كل الناس في الدنيا ممكن جدا عند لحظة معينة يقولوا إن إحنا محتاجين، ممكن ناخد أجازة. أنا بعتقد إن مش بس هو اللي لازم ياخد أجازة، بعتقد إن كل الموقف في مصر، كل الأحوال في مصر، وكل الأطراف في مصر محتاجين إلى بوز، إلى وقفة، لأنه هذا طريق يؤدي إلى صدام أنا خايف منه.
خليني اسال ماذا حضرتك لفت نظرك مثلا ان هو كان عصبي، انه كان متوتر في الخطابين القاهم؟ شوفي انا عاوز يعني هذا الرجل بيواجه، انا عاوز ابقى منصف للرجل. هذا الرجل يواجه زي ما كنت بقول لك مواقف هو لم يتحسب لها، لانه هنتكلم عليه بعد فيما بعد، مش عاوز اطول في النقطه دي، لكن ببساطه هو يواجه ما لم يتحسب له، هو يواجه ما هو فوق طاقته، هو يواجه ما فوق ضغوطا من كل النواحي، هو يواجه حقائق تبدو بالنسبه له قاسيه. احنا لا نزال في اول الشوط. هذا مضى من رئاسته 6 اشهر او 7 اشهر او 8 اشهر، قدامه 4 سنين. في شعر بيقول: أشوقا ولم تمضي بنا غير خطوة، فكيف إذا خب المطي بنا 10. إذا واصلنا الطريق من حيث رأيت في هذا الأسبوع فأنا أخشى إن احنا في مشكلة. إذا رأيت، أنا عارف إن هو بيضيق صدره بأشياء كتير قوي، هو أنا مساعد أفهمها، لأنه مش بس المشاكل قدامه، مش بس المواقف اللي واجهها، لكن هو بيواجه ما يعتقد سواء بحق او بغير حق حرما ظالمه من جهات كتير قوي. وانا بتصور انه مش عيب قوي انه ياخد بعضه ويروح اي استراحه من استراحات الرئاسه على البحر اسبوع، لانه ايضا محتاج انه يعيد التفكير في سياساته، واكاد اقول وفي مستشاريه. لانه عندما يصل رئيس الجمهوريه، انا فاكر لما شفت في القصر كان حاجه مهمه جدا من اللي قلتها له، او على الاقل انا تصورت، قلت له: مهمه مستشاريك لا ينبغي ان تتعدى نقطتين 2. الأولى أن لا تفاجأ بحدث لم تكن تتوقعه، والحاجة الثانية أنه إذا فوجئت بحدث لم تكن تتوقعه أن تكون لديك خيارات بديلة تتصرف بها باستمرار. لكن أنا يبدو لي أنه ليس هناك ما أمامي، ليس فقط أن الرجل يواجه مشاكل كتير قوي، لكن أيضا أنه لا يتلقى الخدمة الواجبة له باعتباره رئيس هذه الدولة. أستاذ هيكل، مين من الرؤساء كان بياخد أجازات؟ يعني حضرتك كل كويس. شوفي، خدي كل على سبيل المثال، خدي في انجلترا في العالم الخارجي اولا، كل رئيس امريكي بياخد ويك اند كل اسبوع وبيروح كام ديفيد ولو الويك اند. كل رئيس وزراء انجليزي بياخد بعضه في اخر اسبوع كل ويك اند ويروح تشيكرز مزرعه. في كل رئيس فرنسا، كل بابا في الفاتيكان كل اسبوع بيطلع من الفاتيكان يروح الى كاس الجندلفو. هل يمكن لرئيس في وسط هذا الكم من المشاكل انه ياخد اجازه؟ لا عاوز اقول لك، الرئيس انسان والرئيس مثقل، وهذا الرئيس بالتحديد بقاله سنة أنا بعتقد من ساعة أن رشح وظهر اسمه مرشحا وهو موجود يبذل جهود خارقة، وأنا لا أعتقد أنه بينام كويس. فأنا عايز أقول أنه ليس عيبا في مصر. هنا الرئيس السادات كان كل شوية يروح على القناطر، وكنا مرات نشتكي من كثرة الأجازات. الرئيس عبد الناصر كان مرات كل اسبوعين ولا كل اسبوع يروح القناطر. الزعماء السوفيات كانوا عاملين قاعده مهمه جدا، وهم يعلموا انهم مصائر الحرب والسلام في ايديهم. كانوا عاملين قاعده غريبه حكى لي عنها خروتشوف مره، قال لي: نحن ناخذ اجازه، الزعامه السوفيتيه كلها تاخذ اجازه كل ويك اند يوم، وتاخذ اجازه كل شهر اسبوع، وتاخذ اجازه كل سنه شهر. وهذه شبه قانون، لأنه أعصاب رئيس الدولة ومزاجه وصحته وقدرته على أن يرى بصفاء هذه قضية في منتهى الأهمية، وإلا نحن سائرون نصاب. هذا المود اللي أنا شفته في الخطابين الأخرانيين دول كلهم ما حصلش أبدا إنه رئيس الدولة في مصر ممكن أوي تقولي لي إنه يروح في مؤتمر قمة ثم يبدو متعب. مش معقول كمان إنه يروح ويبدو في كلامه تحذير الى بلد عربي مجهول، انا ما اعرفش مين هو. مصر في العاده لا تحذر في مؤتمرات القمه، مصر في العاده توجه وتقود في مؤتمرات القمه، لكن لا تحذر ولا تنذر. هل شعرت حضرتك انه بيوجه الكلام لدوله عربيه بعينها؟ انا يعني عارفه ايه، في امبارح كان في اقاويل كتير بتوجه الدوله لده لده لده، لكن هو لم يحدد، وبالتالي انا لا استطيع ان احدد على لسانه. لكن رئيس الدوله المصريه، هذا البلد الذي استطاع في يوم من الايام ان يقف امام غزوه 3 قوى كبيره، اسرائيل بسلاحها وانجلترا وفرنسا، وقعد يقاوم بهذا البلد، قعد يقاوم 11 يوم لوحده
لغايه ما تحركت القوى الكبرى وتحركت موازين العالم. هذا رجل لا يستطيع ان يشكو من اي دوله قد كده في الخليج، ما اعرفش مين. ده كان عبد الناصر. نعم، ده كان عبد الناصر. هذه مصر قبل عبد الناصر. خلي بالك انه الدكتور مرسي ما هوش هناك باعتباره الدكتور مرسي، هو باعتباره رئيس مصر، وجمال عبد الناصر او غير جمال عبد الناصر، لانهم بيزعلوا لما بتقولي جمال عبد الناصر، بيزعلوا قوي. اي حد في الدنيا، اي رئيس في الدنيا، هذا البلد في اقليمه له وضع، في عالمه له قيمه، وانا عارف ان كثير من القيمه تاكل او تنازل، لكن يبقى انه وهو يعبر في الخارج دايما رئيس الدولة يعبر عن أحسن ما في بلده، عن أقوى ما في بلده، عن أعز ما في بلده. فإذا حاجة تانية كمان مهمة جدا، أنا لا أفهم الكلام اللي قاله في إنه مش عاوزين حد يتدخل عندنا ولا إحنا بندخل في شأن حد. هذا يقال خارج نطاق الجامعة العربية، خارج نطاق الدول العربية، خارج نطاق الأمة العربية. إذا كنا بنتكلم بنقول إن إحنا والله الشعوب أمة واحدة متشاركة، طبيعي جدا نناقشوا أحوالنا. أحوال مصر، وده مسألة لازم يفهمها، تناقش باستمرار. مصر قضية مهمة جدا في هذا العالم العربي، وهذا دورها، جزء من دورها. قضاياها تناقش باستمرار. ما اقدرش اقول حد ما تدخلش في شؤوني، انا عاوزه يدخل، مش عاوزه يخش يتآمر، هذه قضية تانية. مش عاوز يخش من ورا ظهري وحد يصرف فلوس ويلعب. مش عاوز معارك الاخرين تحارب على ارضي، ده كل ده كويس قوي، وانا شايف انه في معارك اخرين تحارب على الارض المصرية. لكن هذه قضية، وقضية أن يقول رئيس الدولة المصرية أنني لا أتدخل في شأن دولة أبي. غريب قوي إن ده يحصل وكلنا في نفس الجلسة لم نفعل شيئا إلا أن نتدخل في الشأن السوري. الله. بس الرئيس عبد الناصر كان مثلا كتير بيتكلم على الأنظمة الرجعية في كثير من الدول العربية. عاوز أقول لك حاجة إيه، هذا مجتمع عربي واحد، محدش قادر يفهم حكم الجغرافيا وحكم التاريخ في هذه المنطقة، انك انت عندك منطقة موصولة ببعضها، موصولة بلغتها، بتاريخها، بثقافتها، بأمنها، بكل شيء، وفي دولة فيها لها مركز معين، وهي تستطيع أن تتكلم وتستطيع أن تنصح وتستطيع أن تنتقد. لكن فكرة اوعوا تقربوا من حدودي وانا مش هقرب من حدودك، هذه فكره غريبه جدا عن كل منطق العالم العربي. تفسيري لها انه شاعر بقلق، وهو لا يستطيع ان يحدد مصدر هذا القلق، وامامه مشاكل، وهو لا يستطيع ان يحدد اولوياته بين هذه المشاكل. واعتقد ليس زي ما قلت لك، ليس عيبا ان الرجل ياخد اجازه. احنا من الاول كان عندنا مشكله في البلد، وهي انه هذا البلد يواجه استقطاب، حاله استقطاب حاده جدا، ومش بس في طرفين او طرف واحد، في الطرف اللي في السلطه او اللي حواليه، في الطرف في المعارضه، لكن في ما هو اهم من ذلك، في كتله ضخمه جدا من الناس، جدا من الناس، لا هم مع هنا ولا هم هنا، لكن هم دول اللي عندهم الآمال الحائرة والآمال المنشودة والأمل في مستقبل والرغبة في خروج من أزمة، وهم دول الكتلة الحائرة اللي موجودة هنا أو هنا. طيب أعيد حضرتك إلى سوريا، وحضرتك بتقول وكلنا نتدخل في الشأن السوري في القمة العربية. يعني سوريا، المعارضة جلست على مقعد سوريا لأول مرة في القمة العربية، كيف رأيت ذلك؟ أنا بعتقد إنه ما شوفي إيه، أنا ما حدش ممكن أبدا ممكن يقول أنا بدافع عن النظام السوري. أنا تاريخيا عندي مع البعث مشكلة، وتاريخيا عندي حتى من وقت، يمكن من وقت الانفصال مثلا، ممكن تقولي ان عندي مع النظم الحاكمه في سوريا مشكله. لكني انا فاكر حاجه مهمه جدا، في حاجه كلنا بننساها، انه ممكن يكون في اوضاع في سوريا نحن لا نرضى عنها، لكن لا يمكن ان تكون وسيلتنا الى التدخل فيها بهذا الشكل، بهذه المأساة الجاريه في سوريا والجاريه حول سوريا. افتكري مره انه بعد الانفصال، وانا برضو اسف اقول جمال عبد الناصر، في رجل وجد الشجاعه في نفسه انه وجد المسؤوليه انه وقف بعد الانفصال، وقد راى ان الانفصال الجيش السوري موجود وتورطت بعض وحداته في الانفصال، ثم وجد انه حصل في واقع، وانا مش عايز اتدخل فيه بالقوه ابدا مهما كان. وقف وقال كلمه مشهوره قوي: ليس المهم ان تبقى سوريا جزءا من الجمهوريه العربيه المتحده، ولكن المهم ان تبقى سوريا. انا بعتقد ان كل الدول العربيه او معظمها في هذه اللحظه
تخلط جدا بين الشعب السوري وبين النظام. كلها بتفكر في إسقاط النظام لسبب أو لآخر، والنظام يستحق أن يسقط، لكن ليس بهذه الطريقة التي يسلخ فيها الشعب السوري يوميا. شفت انت التصرفات اللي حصلة حتى في الفترة الأخيرة أنا هذه المقاومة في سوريا محتاجة تفرض نفسها، وهي كلها بره سوريا. كل الجيش الحر والكلام ده كله بره سوريا على الحدود يعني، وجوه في جماعات بتشتغل، ايش النصره، جماعات النصره، وانا ما اعرفش هذه الجماعات الى من تنتمي، لكنها بتعمل تفجيرات هنا وتفجيرات هنا، وبتجند فلاحين متعطل، وبتعمل حاجات كتير قوي مش عاوز اتكلم فيها. لكن القياده السوريه اللي بره، يعني انت بتشوفي كيف يمكن انه الدول العربيه او ممثلين عن الدول العربيه او رؤساء الدول العربيه كيف يمكن ان نتدخل مع الامريكان مثلا. والامريكان قلنا بالراحه على اللي جاري في سوريا، لانه في ما بعد الحرب في مشكله كبيره قوي، فانتوا شوفوا ايه اللي حاصل، تمهلوا شويه. واحنا ابدا لا يمكن، لابد من اسقاط النظام، ما فيش بديل عن اسقاط النظام. كيف يمكن انه الاتحاد، احنا بنضغط على روسيا وعلى الصين لكي ما حصلش، عمره ما حصل في التاريخ. القياده السوريه قياده جديده بتتكلم عليها. كيف حدث اللي حصل في اخر جلسه من جلسات الجامعه العربيه؟ في دول بتعارض، بتقول، او في دول بتقول والله لازم المعارضه تيجي وتاخد مقعد سوريا في الجامعه العربيه، وهذا لا يليق. انت جمدت عضويه سوريا، استني لما الشعب السوري يقرر مصيره. لكن هل يحصل ان وزير خارجيه دوله عربيه يقعد حيث جلس ويستدعي وزراء خارجيه الدول العربيه ويقول لهم ان هذا قررنا ان المعارضه تاخذ مقعد الحكومه، ويقابلهم واحدا واحدا ثم يضغط واحدا واحدا، ويكون بينهم وزير خارجيه مصر ايضا، ودول كلهم يطلعوا يعترض سفير الجزائر وسفير لبنان وسفير العراق وسفير لبنان يهرب او لبنان تهرب. هذا لا يليق، عيب. فيما يجري العالم بيبص لنا، وانا بعتقد انه بالتاكيد بيضحك علينا، وانه على وجه اليقين يعلم او يتصور انه كل اللي احنا بنقوله عن الامن العربي والوحده العربيه والامان العربيه والمشترك العربي انه ده كله مش صحيح. إسرائيل هذا الأسبوع اعتذرت لتركيا عما بدر منها في قصة السفينة، وهل كانت تلك إحدى نتائج زيارة أوباما؟ لك صحيح، لكن لازم تسألي ليه أوباما طلب أن تسوى السؤال الحقيقي. ما الذي دعا أوباما؟ شوفي أنت قدام أوباما، أنا راجل قدامي راجل رئيس هو جاي في واقع الأمر، مش بس عندي، كل رئاسته هي فترة انتقالية بعد كل المصايب اللي دخل فيها أمريكا في وقت بوش، وحربين تورطت فيهم بتكاليف إنسانية ومادية فادحة. كل أمريكي عاقل كان بيدرك أن أمريكا مش محتاجة رئيس تاريخي، ولا محتاجة رئيس قوي، ولا محتاجة رئيس يدخلها في مغامرات. أمريكا كانت محتاجة أنها في حاجة لبريذنج سبيس، إلى فترة راحة، وجابوا رئيس ممكن يبقى كونسيلياتور، ممكن يبقى تصالحي حتى مع التاريخ ومع العالم في الخارج. فأنت قدام رئيس ما بيعملش حاجه. لا، طب ليه اقصد ايه؟ مشغول بامريكا، مشغول باصلاح اخطاء، وهو رئيس انتقالي، رئيس تصالحي، وحتى جابوه حد فوق العاده ومن خارج السياق لكي يستطيع ان يتحرك بسهوله، وامريكا بتواجه ازمه. فانت قدام رئيس جالك في المنطقه وهو لا يريد ان يتدخل في ازماتها، وانت تشوفي ان هو لما جاء فيما يتعلق بالصراع العربي الإسرائيلي أو الفلسطيني لم يتحدث فيه إلا بمقدار ما بدأ تأييده لإسرائيل، إلا حكاية تركيا وإسرائيل. ليه؟ لسبب بسيط جدا، وهو أنه هذه المنطقة، شوفي، تركيا وإيران هم سقف العالم العربي، وإيران هم مش عاوزينها، والعالم العربي أو الشرق الأوسط مقبل على عملية ترتيب أوضاع، والطرفين الفاعلين في تركيا وإسرائيل، ولا يصح في فترة التسوية أن يكون بين الطرفين نزاع. وهذه التسوية في حد ذاتها، هذا الصلح في حد ذاته كان يجب أن يلفت أنظارنا إلى أننا تحولنا في المنطقة التي نعيش فيها إلى، متأسف، كومبارس، إلى متفرجين، وإنه القوى ترتب في مصائرنا، وإنه الأطراف الإقليمية الجاهزة لضبط الأمور حتى
حتى وان تخالفت فيما بينها، جايه بتقرب بوساطه امريكيه وهي قريبه ما كانتش بعيده قوي، وانه ما هو غير عربي في هذه المنطقه سوف يتحكم في كل ما هو عربي وسوف يضبط تفاعلاته، واحنا لا يبدو لي انه حد دريان بحاجه. هل ازعج حضرتك او شفته منطقي او غير منطقي ان وزير خارجيه تركيا او تركيا تمثل في الجامعه العربيه حتى كمراقب وتتقدم بكلمه؟ ده شيء طبيعي انا ولا قد لا، ده له سوابق قبل كده في اللي احنا عملناه هنا او في اللي احنا عملناه في قبل كده، في سوابق. ممكن قوي انه في دوله، ممكن قوي دوله من دول اقليم المهتمه انها تيجي، ممكن قوي تحضر كمراقب وممكن قوي تقول كلمه، لكن لابد ان تكون صوره المراقب واضحه. المشكله في هذه المره ان الموجود والعالم العربي بيلعب كله دور الكومبارس، بيعمل المؤثرات الصوتيه والضوئيه واللعب على انا متاسف يعني، لكن احنا مش قادرين نفهم انه ايوه الجوار ممكن قوي تركيا تيجي، وممكن قوي ايران تيجي تحضر وتتكلم كمراقب، ممكن اي دوله اسلاميه تحضر عندها مشكله، احنا ممكن. لكن القضيه الفظيعه اللي حصلت النهارده، او القضيه المؤلمه، بلاش الفظيعه يعني، القضيه المؤلمه انه تركيا تعد نفسها لدور، وانه في بعض اخواننا هنا بيتكلموا على مشروع الخلافه، والخلافه التركيه هي اخر ظل، او الخلافه العثمانيه اخر ظل ملقى على الارض، وهو على الارض العربيه يعني، وهناك اطماع موجوده وهناك مشروعات مطروحه. وانا لما بقول لك انه كل الناس محتاجه، مش بس الدكتور مرسي، كل الناس هنا، كل السياسيين محتاجين اجازات، لانه انا بتكلم جد، انا قلق جدا من هذا الاندفاع السريع الى مجهول لا نعرف، بدون ما حد بيحاول بس يعني اقصد يتنبه. إيه يا جماعه، مش كده، الوقت لم يفت لكن على وشك ان يضيع. طب ده بيعيدني للمشهد الداخلي مرة أخرى، هذا العنف الذي شهده هذا الأسبوع، بدءا من عنف المقطم، وكان في إصابات كثيرة جدا، انتهاء بحصار مدينة الإنتاج الإعلامي والعنف اللي استخدم، كيف ترى مشهد العنف المتصاعد في مصر؟ شوفي، أنا بعتقد في حاجتين. الحاجة الأولانية أن هناك استقطاب شديد جدا وحاد بين النخب السياسية، وهذا لا بد له من علاج. الحاجة الثانية أن كتلة الجماهير التي لا علاقة لها بالاستقطاب، كتلة الناس الذين لا علاقة لهم بالاستقطاب، والذين ضاعت أمالهم وأهدرت ثورتهم وأخذت مش عارفين بيعملوا إيه، هذه كتلة حرجة، وهي كتلة ممكن أن تقع حيث لا تتوقعي، ممكن قوي ان تنزل حيث لا تقع. انت بتقولي في المقطم في عنف، لكن تعالي حد يبص، انا ماليش دعوه انا بتكلم، انا صحفي من خارج السياق. نعم. لكن انا بتابع. انت المظاهرات اللي بدت في الاول كانت عددها محدود، من انضم اليها؟ انا مستعد اقول ان انضم اليها ناس من سكان المنطقه، من اهل الدويق، من اللي عانوا ووقعت فوقهم احجار الجبل وطلعوا، وما يحركهم قضية أخرى أنا لا أعتقد ده سياسية، لكن بيحركهم إحباط وقلق وغضب. وأنا إذا اللي حصل في المقطم ده، وأنا بستنكر بعض مشاهده، لكن إذا هذا الذي حدث في المقطم تكرر مع وجود هذه الكتلة الضخمة والقلقة والمبعثرة، فأنا خايف إن كتل كتير قوي هتقع على أماكن كتير قوي، وهنلاقي نفسنا قدام مشكلة لا سبيل إلى علاجها. حصار مدينة الإنتاج، وده تكرر الحقيقة. وحصار مدينة الإنتاج، أنا طبعا بتابع حصار مدينة الإنتاج وبحس بقلق فيه، ومن حسن الحظ إن إحنا بنتكلم في مكان خارجي وما هوش بيتي على أي الأحوال، لأنه بعض الناس متصورين إنه بيتي. لا. فبقول فأنت إن إحنا بنصور كويس، لكن هذا الذي يجري، وأنا بعتقد إنه ضمن مش بس اللي قدام، أنت لما تصوري حصار مدينة الإنتاج الإعلامي وهو مرتب، وحصار المحكمة الدستورية وهو مرتب، أين قداسة، والقصر الجمهوري وهو محاصر، أين قداسة أي حاجة؟ فين القداسة في أي حاجة؟ هل كل هذه المشاهد تجعل، حضرتك كنت طرحت قبل كده فكرة لجنة الوساطة، وقبلت الحقيقة بترحاب من أطراف كثيرة، لكن هل يمكن إعادة طرح هذه الفكرة مرة أخرى؟ أنا كويس إنك أثرت الموضوع ده، إنه في بعض الناس تصوروا إن أنا بطرح نفسي، إن أنا لا، حضرتك كنت بتطرح فكرة. أنا بطرح فكرة، عاوز أقول لك أنا شخصيا أنا خارج أي فعل وخارج أي وساطة. أنا راجل
فات زمني وأنا أعرف هذا، مش محتاج حد يذكرني بيه. وأنا لست رجل كل عصور، أنا رجل زماني، وهذا ليس زماني. أنا قاعد فيه متفرج ومهتم ومعني لأولادي ولأحفادي ولبلدي، طبيعي. لكن أنا مش داخل، لا بعمل وساطة ولا بطرح نفسي لحاجة، ولا لما أقول رئيس مرسي لازم يغير مستشارين هتلاقي حد بيقول لك ده عاوز يبقى مستشار، ولا مش كلام عيب، يعني عيب الكلام ده. طبعا. عيب الكلام ده. فكرة الوساطة يا أستاذ. أنا مش عايز وساطة. شوفي أنت قدام طرفين، لا طرف، خلي بالك إن الطرف الثالث غايب، لكن الطرف الثالث يمكن وصول إليه اللي هو كتلة الناس يعني. لكن الحكومة والمعارضة أو النظام أو مع السلطة، لأنه لسه ما فيش نظام. أنا موجود قدام السلطة؟ لا طبعا لسه ما فيش نظام. لا ما فيش نظام. النظام يتأتى حين تجيء سلطة لها شرعية مقبولة ومتفق عليها ويبقى هو بيمثل الدولة. لكن الموجود النهارده هو السلطة. أنا أكاد أقول أنني أمام سلطة ساعات تخش في صراع مع فكرة الدولة نفسها. عمر السلطة قليل قوي لما تلاقي السلطة داخلة في صراع مع سلطة الدولة، لازم تعرف إنك في أزمة. لأنه الدولة دستور ومواثيق ومبادئ وأفكار وعهد وفاق اجتماعي. لكن السلطة عندما تتصرف ضد هذه المعاني الموجودة في الدستور تبقى السلطة داخلة في صراع مع سلطة الدولة، وهذا يقلقني جدا. أنا ما أتكلمش على وساطة، أنا اللي عايزه، أنا قدام طرفين في العمل السياسي وكلاهما عاجز عن فهم لغة الآخر. أنا عايز مجموعة من الناس، من المجموعة من المفكرين في هذا البلد، من صفوة المهتمين بالشأن العام في هذا البلد، مجموعة محدودة جدا تسمع من هنا وتسمع من هناك وتحاول أن توفق بين الأفكار لكي تجد شبه أرضية مشتركة يقف عليها الأطراف. وإلا أنا خايف أن كل الأطراف سوف تصحو ذات يوم لتجد أنها لا تقف على أرض، ما عندكش أرض، يبقى الهبوط بلا نهاية. قبل ما نخرج من الشأن الجاري وننهي هذا الفاصل، هل حضرتك الشخصية الصحفية الرفيعة التي تدخلت يعني إذابة الجليد بين الدكتور مرسي والفريق السيسي كما يعني أولا قالت بعض الصحف؟ أنا شفت الكلام ده وفهمت إيه اللي بيتقال فيه. طبعا ما أقدرش أتعرض بأي حاجة لجورنال بيكتب حاجة، ده من حقهم يكتبوا أي حاجة. لكن عايز أقول إنه واحد، أن هذا مخالف تماما لأي مواقف فكرية أو عملية عندي في هذه المرحلة من عمري. لا يمكن. الحاجة الثانية إنه الفريق السيسي والرئيس مرسي ليسوا في حاجة إلى حد يقرب بينهم هذه العلاقة. وأنا في كلام فيه خوض كبير جدا في هذه العلاقة، وأنا وغير مسؤول مرات قوي، وأنا بيحزنني جدا لأنه ينبغي أن يراعى حاجات كتير جدا بما فيها الجيش في هذا البلد. لا يزج كده بالجيش في كل حاجة مع السلطة ومع السياسة. الفريق السيسي موجود وزير دفاع على رأس قوات مسلحة وهو عضو في مجلس الوزراء، وبيشوف الرئيس مرسي حين يرى ويتصل بيه. ما هوش محتاجين لوسط حد عيب. استاذ هيكل، اسمح لي ان اخرج فاصل قصير، وبعد الفاصل نبتدي نتكلم بقى على موضوع هذه الحلقه وهو الدكتور مرسي، وهنسال اسئله كتيره والاستاذ لديه اجابات اكثر. فاصل ونرجع. استاذ هيكل، من هو محمد مرسي؟ يعني حضرتك قابلته، من هو هذا الرجل؟ يعني اولا بادئ اظنك ممكن تسالي الشخص الغلط، لان انا ما اعرفوش كفايه. يمكن لو شفتي حد من الاخوان المسلمين يمكن يقول لك، لكن عايز اقول لك حاجه. هذا السؤال اللي انت بتساليه انا بعرف انه في هذه اللحظه، او على الاقل في بحر هذه السنه، في بحر هذه الشهور الماضيه، انه جامعات كتير جدا في اسرائيل وجامعات كتير جدا في امريكا ومؤسسات مخابرات في انجلترا وفي غيرها بيبحثوا او بيسالوا انفسهم نفس هذا السؤال لسبب واحد، وهو ان هذا الرجل موجود في لحظه حاسمه، في لحظه تطور مهمه جدا في تاريخ المنطقه، وان بصرف النظر عن اي حاجه تانية هم وجدوه فجاه في هذا، لانهم في الاول لم يتوقعوه في هذا الموقع. فاظن اللي كان موجود عليه في اي
وزاره خارجيه بره او في اي اداره مخابرات لا يعدو ان يكون ورقه واحده. الاسرائيليين اكتر ناس بيدوروا عليه، وبيدوروا على، بيسالوا نفس السؤال اللي انت تساليه، مين هو الراجل ده؟ لان هم خلي بالك الاسرائيليين في السنتين اللي فاتت ما كانوش في الميدان. قبل كده في وقت مبارك كان عندهم نوع من حريه الحركه. دلوقتي وبسبب الظروف المستجده والفوران ومش عاوزين يعملوا مشاكل فهم بعاد، فبيحاولوا يعوضوا بالاستشعار عن بعد وباصدقائهم وبالناس اللي بيعرفوهم، لكن هم مش موجودين في الساحه مباشره، فبيسالوا عليه وبالحاح جدا اظن، واظن الامريكان كمان بيعملوا نفس الشيء وغيرهم. لكن شوف الاسرائيليين، انا شايف على سبيل المثال في الدراسات الموجوده لو حد بيقول لك مين هو، فبيقول لك ايه؟ ده اسلوب جامعه، استاذ جامعه، وانه استاذ علوم، ولابد انه منطق البحث عن توصيف لاحوال بلده بيشغله، فهم بيتصوروا انه لابد ان يكون لديه تحليل مسبق او تحليل يجري ورؤيه اعمق من السطح. حاجه التانيه بيقولوا انه بس هو في مشكله فيه، انه في الاخوان لم يكن من الجنرالات ولا الفيلد مارشالز، ما كانش من القاده، لكنه كان من المشاة، فوت سولجرز، وهم بيحسبوا انه هو كان خامس او السادس او السابع في مركز مقارب من هذا. وبعدين بيلفت نظرهم استشهاداته، لو تشوفي كميه الكلام اللي بيتقال استشهاداته، وخصوصا استشهاداته القرآنية والآيات التي قد تدل على فكره. يعني انا شايف انه في كتير قوي وقفوا قدام استشهاده، كتير قوي قدام استشهاده بابو بكر لما قال اطيعوني ما اطعت الله فيكم. وبعدين بيقولوا ان هو مش رجل افكار، هو رجل بتعليم وعملي، استاذ ماتيريال، وبيشتغل في المواد بيعرف في حاجات قوي، لكن التفكير الانسانيات العلوم يعني مش الانسان بشر يعني، لكن الانسانيات بعيده عن مجاله ده. ولو اني حسيت مره وانا بتكلم معاه انه بيتابع بشكل ما انسانيات، لان انا بديت اقول بيت شعر فهو اقول له بيت شعر فهو كمل البيت. وبعدين هم في رايهم انه ده رجل ليس رجل افكار ولكنه رجل تنفيذ. وبعدين بيقولوا ايه؟ بيقولوا انه حددوا مين الناس الاقوياء في الاخوان، بيحددوا وعلاقته بيه بالظبط فين. وبعدين بيلاحظوا حاجات احنا بقى كنا بنلاحظها، بيلاحظوا انه وانت عليكي، انا هذا الرجل اللي قدامي واحنا بنتكلم بقى، سيبكم الناس بيفكروا فيه ازاي، انت قدام حد لابد ان تكون لديه في داخله عوامل تتنازعه. يعني على سبيل المثال انت قدام الرجل مولود سنة 51، مولود قبل ثورة 52 يعني، وهو طول ثورة 52 لم يعرف من ثورة يوليو إطلاقا إلا وجهها اللي أصابه وهو خد أرض إصلاح زراعي والده، استفاد من مجالية التعليم، دخل رشح لبعثة لغاية سن 25 سنة لم يكن له دخل بالإخوان، وكان طبيعي جدا ان يبقى متاثر بالمناخ العام السائد في مصر بعيد عن الاخوان. لكن 35 سنه بعد كده انتمى الاخوان، ولا بد وانتمى الاخوان، وبدا يقول الستينات وما ادراك من الستينات، وهو لم يتعرض لشيء من الستينات، وهو استفاد من الستينات، هو استفاد جدا. لكن انت هو ايه؟ شوفي عاده ودي بتحصل لنا كتير قوي، بتحصل في التاريخ المصري، لكن في ناس بيقدروا يوفقوا. على سبيل المثال طه حسين، انا ما بقارنش، لكن طه حسين وهو الازهري استطاع ان يوفق بين الثقافه الغربيه وبين ثقافه الازهر. شيخ مصطفى عبد الرازق استطاع ان يوفق ما بين هذا وذاك. شيخ محمد عبده استطاع، بمعنى ان ناس كتير جدا استطاعوا ان يجدوا هذا التواصل الثقافي، وهو مهم جدا في السياسه. لكن انت عندك راجل في هذه اللحظه، واحد شبابه الفاعل فيه في ناحيه، والقناعات اللي اقتنع بيها وما ترتب على، خلي بالك انك لازم تبتدي تقتنع بفكر اخوان المسلمين، ثم تجد نفسها مثقله بكل حمولات. هنا في مساله مهمه، حمولات التجربه الاخوانيه في حيث تصرفت وحيث رأت وحيث شعرت.
احنا مرات نحمل في ثقافتنا حمولات اشياء قد لا هقول لك حاجه غريبه قوي. مره من المرات وانا بتكلم مع رئيس جمهوريه تركيا عصمت اينونو وهو رفيق اتاتورك، بيحكي لي بالعرض كده، بيقول لي ليه خدوا باللغه اللاتينيه، كتبوا اللغه التركيه بالحروف اللاتينيه. انا بعدها اهتميت بالحكايه دي وشفت محاضر الجلسات بتاعه مجلس الوزراء التركي ومجلس القياده التركيه. ليه؟ تلاقي من اهم حاجه قالوا ايه؟ قالوا احسن كده احنا عاوزين نلحق باوروبا، وقالوا حجج كتير قوي، لكن في حجه اساسيه غريبه قوي انه وجدت على لسان كمال اتاتورك. قال ايه؟ قال احنا هنتجه اوروبا وعاوزين ناخد الحروف اللاتينيه، لانه في حاجه مهمه جدا. انا عارف انه الاسلام في قلب تركيا، لكن انا عايز الاسلام يجي لي بالرساله بالقران نترجمه، لكن مش عاوز يترجموا لنا الكتب كل الاثقال اللي وضعت على الدين، كل الكتب الصفراء وكل الحاجات دي كلها وكل الاجتهادات. فهو بيعتقد، كان بيتصور انه اختيار الحروف اللاتينيه للغه التركيه الجديده قد يكون حائل، ممكن قوي هيترجم القران باللغه التركيه، وقد ترجم فعلا وبيتقري عربي عليه حال كتير قوي، لكن كل الباقي ما راحش. فانت عندك هنا الراجل ده حصل له تجربه من النوع ده، اخذ انتمى الاخوان واقتنع بفكرهم في هذه اللحظه، لكن الكارثه الكبرى واللي انا بخاف منها جدا انه كل حمولات تاريخ الاسلام الاخوان، وكل حمولات تاريخ النظام السري، وكل نتائج الصدامات اللي حصل بينهم وبين كل سلطه في مصر، انت عارفه كل ده حمل بيه الدكتور مرسي. فانا هنا مستعد اقول انه في بشكل ما لابد ان يكون في نوع من الكونتراديكشن، نوع من التناقض داخل نفس الرجل بين شبابه وصباه وبين ما اقتنع به فيما بعد ووصل فيه الى ارقى المراكز. هل في تناقض ما بين تعليمه الغربي، يعني هو رجل ذهب الى بعثه درس في الولايات المتحده، أنا مش شايفين تاثير ده على الشخصيه؟ شوفي ايه تعليم، شوفي ايه هو بيحصل. انت ممكن قوي الناس، وده ظاهره احنا شفناها كتير قوي. عايز اقول لك ان احنا من الحاجات اللي بنشوفها مرات كتير جدا، انه انا بعتقد ان هو ما تعرضش لهذا لانه ما رايته منه الى حد ما مختلف. بيروحوا مرات إيه؟ هو درس في الولايات المتحده. نعم، وراح في امريكا، ولكن ده عارف انه في بعض المجتمعات في امريكا ممكن بعض اخواننا الاسلاميين يحسوا انهم في مجتمعات الكفر، وانه عاوزين يحيطوا ببعض فيبقوا موجودين ويعزلوا نفسهم في كوميونتي مقفوله ويشوفوا بعض كتير قوي وما يشوفوش حد بيتكلموا عربي في غالب الاحيان. لكن حقيقه الراجل اللي شفته وانا برضه عاوز اشهد بهذا، بدالي انه لا يمكن يكون منتمي الى هذه الجيتوز. انا بعتقد انه لابد يكون خرج منها، تعرض لما هو اكثر، وانه بشكل ما اطلع على الحاله الامريكيه، لانه في بعض المرات تلاقيه حتى بيعبر عن نفسه بالانجليزي، وكتير قوي بيعبر نفسه بالانجليزي. قد تختلفي معاه في اللغه وفي الاكسنت، ممكن يعني ممكن انا عارف انت بتبصي، انا ما علقتش، انا عارف سكت علقتش. لا انت متعرضه دلوقتي لما لا قبل لك به الحقيقه يعني. فانا مستعد افهم انك انت قاعده على civilizations versus وagainst، حاطه نفسك في كبسوله كله بحاول. لكن تعالي شوفي بقيه التناقضات. تعالي انت راجل بيتكلم قاعد ودي باينه قدامي، راجل بيتكلم في عالم انا فاكر مره ناقشته او في المناقشات لما جالي برعاش اتكلمنا كتير قوي في هذا الموضوع، لانه هو كان بيتكلم على الوحده الاسلاميه والعالم الاسلامي وبتاع، وانا بحاول اقول له انه ليس بيننا وبين العالم الاسلامي من اول اندونيسيا لغايه ما اعرفش فين لغايه فين ما فيش لا رابط امن ولا لغه ولا ثقافه ولا امن، خصوصا الامن ما فيش، واللي موجود عندك هو العالم العربي. طيب هو جاي النهارده في رئاسه ورايح مؤتمر قمه عربي، وهو انا بعتقد انه عنده التباس مهم جدا بين ما هو استراتيجي ووطني وقومي والى اخره، وبين ما هو تصوره في المطلق حكايه الاسلامي والخلافه الاسلاميه. انا الاسلامي قضيه مهمه جدا وهي في قلبي، لكن اللي قدامي تحديات العصر تفرض عليه شيء اخر. ده راجل عاش طول عمره، بس على سبيل المثال خد تناقض اخر،
عاش الاخوان المسلمين عاشوا طول عمرهم وهو قضيه فلسطين واسرائيل، العداء لاسرائيل، توصيف اسرائيل هي العدو الاول. بقت الشيعه هي العدو الاول. هنا بقى من غير ما تزعلي، ما بزعلش. لا بتزعلي يا بابا. هقول لك على مشهد في التاريخ قريب، يعني يمكن ترضي عنه. انا دايما راضي عنه، ربنا يحفظك. لكن في مشهد في التاريخ مره لما الناس تواجه مشاكل مش قادره تحلها ومش قادره توصفها وتعمل فيها ايه؟ تعمل إيه؟ يوم من الايام وكان رئيس الوزراء جلادستون في انجلترا، ملكه فيكتوريا استفزت جدا. وانت عارفه فيكتوريا حكمت انجلترا اكثر من 62 63 سنه، وهي شخصيه مهمه جدا، والتحولات اللي حصلت في عصرها باهره يعني. لكن يوم من الايام قتل مواطنين بريطانيين في بوليفيا، والملكه ندهت رئيس الوزراء وقالت له الاسطول البريطاني لابد ان يضرب بوليفيا. قال لها نبحث الموضوع ده. بعد رجع لها التاني ومعاه واحد من قرايبها لورد مونتباتن الكبير، وقالوا لها ووزير البحريه وقائد الاسطول، قالوا لها يور ماجستي، هي صاحبه الجلاله، مش عندنا مشكله، الاسطول ما يقدرش يضرب بوليفيا. ليه؟ قالوا لها لانه ما عندهاش شواطئ على البحر خالص. ازاي ما عندهاش شواطئ؟ جابوا لها خريطه ويقنعوها يناقشوها. عملت ايه هي بقى؟ راحت قايمه جابت المقص بتاعها وجابت خريطه اللي وراها لها، وراحت قصه بوليفيا وبصت لمجلس وزراء، اللي بصت لرئيس وزراء والقائد الاسطول والجزرائيلي كان موجود وهو صديقها. قالت له ايه؟ نو مور بوليفيا، خلصت بوليفيا خلاص، انتهت. الملكه قصتها على الخريطه، اختفت بالوجود واستراحت الملكه فيكتوريا. لكن هنا اخوان المسلمين اللي قعدوا في فلسطين، طيب، واسرائيل واللي قعدوا، طب دلوقتي بقينا الشيعه وايران ونو مور بوليفيا، بقى ازاي بقى؟ فيكتوريا يعني؟ وبعدين بنمضي على اتفاقيات تكون مصر هي الضامن، يعني في الاتفاق الاخير مصر ضامن. انا لا اعلم، انا اعلم يعني، عارفه في مشكله اولويات. لا تستطيعي ان تضمني، في قيود عليكي. انت قبلتي، انا بزعل لانه بضطر ارجع للموضوع، انت قبلتي انت قلتي مصر اولا. انت لما بتتكلم عن مساعدات والاقي ناس كاتبين يقول احنا مش محتاجين مش عارف ايه، ولا مش هنبيعش ايه وما بنبيعش ايه، وقناه السويس مش عارف ما حدش يقرب منها. انا موافق على كل استثمار ممكن حد يجيبه، لكن ما حدش يقول لي انه عايز ايه، ما حدش يقول لي انك انت اسرائيل انا رايح اعمل ضمان للفلسطينيين وعاوز اساعدهم في قضاياهم وعاوز كذا، وانا لا استطيع ان اخطو اليهم عن طريق سيناء. يا ستي، حتى الافكار وحتى الخطط وحتى السياسات لابد ان تمشي على ارض، ما فيش سياسات في الهواء. كنت عاوز تتكلمي عن توفيق بين الفلسطينيين، لابد ان توفقي بين الفلسطينيين وانت قادره على فعل ما. يعني تعالوا اتفقوا ما هو جوهر استعمال القوة في أي سياسة، أو النفوذ في أي سياسة، أو الهيبة في أي سياسة. احنا بننسى مرات أنه السياسة بالدرجة الأولى هيبة قبل أن تكون ممارسة على الأرض، قبل أن تكون حرب وضرب والكلام ده كله. أنت عشان تيجي تقولي أنا هصالح الفلسطينيين لازم واحد يكون لديك هيبة قوة سياسية معينة، لكن يكون لديك وسائل للتدخل في الأزمة. لابد أن تكون لديك وسائل لمعاقبة الأطراف اللي ما يقبلوش بالهيبة المعنوية. مش هتعاقبيهم تروحي، لكن إذا لم تكن لديك أي وسيلة من وسائل التأثير راح تعملي إيه؟ تترجي؟ إزاي؟ في ناس بيقولوا نقعد نتخانق مع العالم العربي مثلا يعني، ولا وبعدين نيجي نلوم نقول فين المساعدات؟ فين العالم العربي؟ يا جماعة قرروا حاجة بقى، مش كده يعني. يا انتوا جزء من هذا العالم وبالتالي عليه مسؤولية تستطيعوا ان تطالبوا بها بصوت واثق من نفسه، او انتوا براه وبالتالي شوفوا لكم حل اخر. طيب، إذا عدنا إلى استشهادات الدكتور مرسي، وحضرتك ذكرت يعني استشهاده بالخليفة أبو بكر الصديق، هو يتحدث مثلا للجيش عن الشيطان. يعني حين تحدث القوات المسلحة اتكلم عن العدو من الخارج الذي لم يحدده، ثم تحدث عن الشيطان 7 مرات، ذكر الشيطان الذي يوسوس لنا. شوفي، أنا عارف أنه الرئيس مرسي قراءات واسعة، لكن أنا نفسي قوي
نفسي قوي يرجع يقرا تاني، يراجع تاني قراءته في اي مصدرين. اتجاه في رايك يا استاذ؟ لازم يراجع مصدرين تاني، يرجع يقرا مقدمه ابن خلدون مره تانيه، ويرجع يقرا تفسير الشيخ محمد عبده كما حققه الدكتور عماره على الاقل يعني، وهو تحقيق ممتاز. الشيخ محمد عبده في اوائل القرن العشرين اتكلم عن الشيطان وقال انه الشيطان كناية عن الغريزة كما أن الملاك كناية عن العقل والخير. احنا محتاجين الشيطان في حاجة يعني أنا مش عاوز أطول عليكي في التاريخ، لكن أنا فاكر يوم أنا والله في قلق جدا على ما يمكن أن نضر به الإسلام نفسه في هذه اللحظة. أنا عايز أقول لك يوم من الأيام أنا في آخر مرة شفت فيها الرئيس ميتيران، وأنا عادة بكتب مقابلاتي في دفتر كده. تكتب كل مقابلاتك؟ بكتب كله، يعني بعد ما تخرج من المقابلة بعد دفتر زي ده كده وبكتب فيه. وبعدين مكتبي بيتولى إنه يحول هذا اللي أنا كاتبه بخطي وحش قوي إلى حاجة مكتوبة، إلى الكلاس مكتوب. لكن أنا فاكر ميتيران كان صديق، كان ضيفي لفترة طويلة، وحتى أما جيت عزمته في مصر هو كاتب كتاب لوجران لوباي السنبلة والحبة، كاتب في الآخر فصل بحاله عن هذه الزيارة. لكن آخر مرة أنا شفته حصل حاجة غريبة أوي. هو كان أنا عادة لما كنت أروح باريس وهو موجود إن تسيب خبر في مكتبه إن أنا موجود في باريس، والمكتب بيتصلوا بيا إذا حبوا إذا كانوا يعني. ولكن مرة دي أو تعالى رئيس مستنيك في بيته، هو الساكن ما كانش في الإليزي، كان هو مرات كان في الآخر ما كانش بيقعد كتير في القصر، لكن عنده بيت هو في سان جيرمان، وأنت عارفة التقاطع اللي عليه القهوة لودو ماجو، الشارع الممتد، وفي منحنى جوه وبيته هناك، وميت في وسط الزحمة في جنينة كبيرة قوي. لكن مهم يعني البيت 3 أدوار، هو كان دايما تحت كان فيه ستاف بتوعه، حتى لما كان رئيس حزب اشتراكي، والدور الثاني المعيشه، والدور الثالث في مكتبه هو. مهم يعني في اليوم ده انا رحت لقيته تحت وقلت له، قال لي السلالم بقت جامده، وكان قبل ما يموت ده كان بالظبط يوم 10 نوفمبر سنه 95. معلش انا بطول. لا ده انا مستمتعه جدا. طيب وبعدين هو جاء وبدا يتكلم، واحنا قعدنا اتكلمنا في احوال مصر ومش عارف احوال العالم وذكريات وكلام كده عادي. وبعدين هو كان وعدني او كنا قال لي احنا قابلته الساعه 6 وهنطلع نتمشى، قال لي ما عملتش رياضه النهارده، هنطلع نتمشى لغايه مطعم انا اخترته عشان ناكل فيه سوا، في اكله احنا بنحبها سوا، تيت دوفو، حاجه من نوع من لحمه الراس. انت طبعا ما تحبهاش. ما بحبهاش. لا عارف ان ممكن كل الستات ما تحبوهاش. وبعدين جينا نتحرك، فجاه دخلت دانيال مراته وقالت له فرانسوا اوعى تخرج. ليه؟ رئيس الحرس بتاعه كان وراها وقال له ايه؟ قال له سياده الرئيس في ارهابي بره، في ارهابي اسلامي بره، وفي شخص. قال له ارهابي اسلامي ازاي عرفت يعني؟ قال له اصله شكله ملامحه شرق اوسطيه، وكان بيلف حوالين البيت بطريقه مريبه، والحرس حاولوا يطردوه فاختفى، فمن فضلك استنى لغايه ما نشوفه. هو قال لرئيس الحرس او شوفوا هنستنى هنا وبس. قال لرئيس الحرس مش الحقيقه يعني، قال له خلي بالك، اظن كان اسمه حاجه بيير طبقا الورقي يعني، بيقول له بيير مش كل مسلم ارهابي ومش كل ارهابي مسلم يعني. وبعدين قعدنا قال بقى، هو بيقول لي انا كنتش عايز اكلمك في الموضوع ده، لكن شايف الصوره اللي انتوا اديتوها لنفسكم امام العالم. وبعدين بدا يقول لي رايه، وانا عارف انه هذا متعاطف فكريا مع الاسلام، لكن هو خايف جدا ان احنا بما نفعله باسم الاسلام نسيء الى الاسلام في كل مكان. وانا حاولت اقول له انه، وبيقول لي يعني، وحتى بما قال حاجه على انه انتوا بتصوروا انه القران قد يكون اخر رسالات السماويه، انتوا بتقولوا كده، وده هذا كلام نحترمه، لكن الثقافه مشيت بعد كده فتره، وقعد مناقشه طويله قوي. لكن في ناس قلقين. الحاجه الغريبه قوي الملفته ان انا بعد ما رجعت فات سنين طويله كده، شوف احمد مكي المستشار احمد مكي وزير عدل، وحكيت له هذه المناقشه،
وهو قال لي احمد مكي قال لي انا متفق مع الرئيس ميتران في حاجه، لانه هو ميتران بيركز قوي على انه بيقول لها انتوا بتقولوا انها اخر رسالات وانتم مكلفين بالجهاد، وان اوطانكم هي بلاد السلم واحنا ودار السلم واحنا هنا دار الحرب. هذا معناه ان هناك صدام تاريخي محقق بيننا وبينكم، وانتم لن تستطيعوا الانتصار فيه. داخلين في معارك لا لزوم لها. ليه؟ انا شايفكم بتحاربوا، مش عارف وقتها كانت لسه باديه افغانستان وبتحاربوا فين وبتحاربوا فين، وبدا يعد يعني. بعدها دخلنا في حاجات مش الشيشان وافغانستان وكل حته باسم الاسلام. المهم انا خلصنا المناقشه وما تعشناش في يوميها حاجه ولا تدفوع عشان بتحب، كلنا جبنه في الاخر توست على جبنه. فمكي قال لحضرتك لكن مكي بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي انا متفق معاك في اشياء ومختلف معاك في اشياء، ومتفق مع ميتران في اشياء وبعدين شرح وجهه نظره. لكن واحنا بنتكلم جه ضيوف تانيين والمستشار مكي استأذن واتفقنا. حتى وهو وزير بقى كلمني مره في التليفون وهو وزير بيقول لي امتى هنكمل مناقشه الاسلام والحضاره، لان انا كان من بين الكلام اللي قلته لميتران قلت له قد يكون الاسلام اخر رسالات او الاسلام اخر رسالات، لكن مساره الحضاره مستمره. واحنا اظن المسلمين لابد ان ياخذهم في اعتبارهم انه ولو انه الاسلام هو اخر رسالات الا ان حضاره البشر مستمره في 14 قرن. في حصل حاجات كتير، فهو عاوز يناقشني في هذا. وعلى حال قلت له ممكن يتفرغ قريبا ويقعد يناقش حضرتك. والله انا نفسي انه يتفرغ. والله انا تجربته في الوزاره تحتاج، ارهقته جدا الحقيقه، وانا بتمنى انه يطلع من الوزاره ويقعد يكتب حاجه لها. هو بيقولوا انه هيخرج قريبا. طيب طبعا نخرج فاصل. ممكن أوكي. نخرج فاصل قصير، وبعد الفاصل هنواصل هذا الحوار ونتحدث عن الدكتور مرسي في جماعته. أين هو موقع الدكتور مرسي في جماعته وتأثير الجماعة على أداء الرجل؟ أستاذ هيكل، لا يمكن أن نسأل عن الدكتور محمد مرسي إلا وسألنا عن الجماعة، وسألنا عن موقع الرجل في جماعته وتأثيرها عليه. أنا عايز أقول لك حاجة، في ملاحظة مهمة جدا متعلقة بالجماعة، إنك لازم تدركي إن الجماعة في هذه اللحظة في حالة صدمة، لأنهم بيكتشفوا حقيقة مهمة جدا. كلنا إحنا أنت وأنا وكل المراقبين وكل الدول إيفن فوجئت بين ما كانت تتصوره عن الإخوان وبين ما ظهروا عليه. وأنا عايز أقول له ظهروا أهو يعني مش بطال يعني، لكن في فرق كبير جدا بين الصورة وبين المثال الذي تلاها. كلنا حصل لنا عندنا كلنا خلط مهم جدا لازم نقف نفكر فيه، لأنه مؤثر في تصرفاتهم على كل عصور. بدوا هم ناس عندهم فكرة، لكن الفكرة مش بتاعتهم. قوة الفكرة ظهر من الدين وهم ألصقوا نفسهم بالدين، لكن الهيبة التي ظهرت أو القوة التي ظهرت أو الصعود الذي ظهر لم يكن هم. ده كان أزمة الناس فيها كلها، والدين عند الأزمات بيلعب دور مهم جدا في السلس، في طمأنة الناس في وقت أزمة. فهم كانوا مستفيدين من هذا، لأنه الفكرة سندوا نفسهم إلى فكرة أكبر منهم كتير قوي، فاختلط حجمهم بحجم الفكرة. بمعنى انه الناس تصورت ان ده والله ده المسلمين، ده الاخوان، دول بتوع ربنا، اللي ممكن تصوريه. ده قضية. القضية الثانية انه هذا التوجه من جانب الناس اظهر انه الحشد الاخواني حشد قوي جدا، ناسين ان هذا حشد المصلين، هذا حشد المؤمنين الطبيعيين وليس بتاع مع الاخوان. لكن الاخوان ظهروا في وسطه، وبالتالي بانوا امان ايضا بعد الفكرة ده اكبر منهم وبعد الحشد اللي هو اوسع كتير قوي منهم، وضعوا في اطار انا بعتقد انه زاد عن حد، وهم صدقوا ده، لانه ده كان فيه حمايه لهم وكان فيه عندهم ما يدعوهم لهذا الاعتقاد. لكن لما جت التجربه العمليه وبقوا في السلطه، واحنا كنا بنتكلم المره اللي فاتت صورتهم كانت كويسه، ناس بيطلعوا ضعفاء، بيطلعوا مستضعفين مش ضعفاء، لكن وراهم حاجه مهوله وعندهم حشد مهول، او كلنا كنا متصورين كده وانه بتاعهم. فهم كمان تصرفوا بطريقه ذكيه، ظهروا في الاعمال الخيريه وظهروا في اعمال الاسعاف والانقاذ والكلام ده كله، فبنيت لهم صوره. بعدين جم لسلطه الدوله
وفي سلطة الدولة، وخدنا فيها قضية صدمة تقريبا، لأنهم اكتشفوا أن الفكرة لها آخرين، مش هم بس ما يقدروش يحتكروا الفكرة، وأن الحشد ليس حشدهم، وأن في آخرين، وأن الأعمال الإحسان اللي عملوها والخير ليست هي بالضبط معيار قياس أدائهم كما هم كانوا بيتصوروا. فأنت عندك ناس بدوا يروا جزء من الحقيقة، لكنهم في اعتقادي حتى هذه اللحظة عاجزين عن تفسيره. أثر ذلك على الرجل؟ شوفي هقول لك حاجة، أثر على الرجل، شوفي، وأثر على جماعة الإخوان المسلمين بصفة عامة. لكن أنا أظن إن في حاجة، الرجل يعاني أيضا من مشكلة مهمة أوي الحقيقة يعني، وأنا أظن إنها الجماعة لم تكن منصفة معها. الجماعة hovering around، يقولوا إيه، كبس على نفسه. كبس على نفسه. شوفي انا عارف انك هتشمتي يعني، مش بشمت، لا بس بضحك. شوفي هقول لك حاجه، تعالي انا مستعد اقول انه الجماعه لم تكن فير بشكل ما مع الدكتور مرسي. في الاول خالص افتكري ان الجماعه قررت الا تخوض انتخابات الرئاسه، وانا عارف انه الدكتور راشد غنوشي، الاستاذ راشد غنوشي، الشيخ راشد غنوشي اتصل يوما بالمرشد العام وقال له في انتخابات رئاسه جايه، وانتوا، انا مستغرب قوي، قريت النهارده خبر في الجرايد انكم طردتوا الدكتور عبد المنعم مفتوح، فصلتوه بالجمعيه وهو اصلح مرشح لكم الرئاسه. فقال له بالظبط، نحن طردناه لهذا السبب، لان نحن اتخذنا قرارا باجماع ان لا يكون لنا مرشح في الرئاسه ولن ندخل في الرئاسه. والدكتور عبد المنعم وهو من افضل عناصرنا، هو قال كده، وافق على هذا القرار وكان موجود فيه، ثم خلف الاجماع لان احنا مش داخلين الرئاسه. والشيخ راشد غنوشي ما قالش حاجه. لكن بعد كده الجماعه غيرت رايها زي ما بتغير رايها مع المواقف، كل ما اتغيرت الموازين مش بالهوى يعني. فقررت ترشيح، واذا بها لا ترشح الدكتور مرسي. الدكتور مرسي كان مرشح الطبيعي ليه؟ دكتور مرسي واحد هو رئيس المجموعة البرلمانية في انتخابات 2005 ومعاه 88 نائب، فهو رجل مارس المسؤولية السياسية عن الإخوان المسلمين لبرلمان كامل. نعم. حاجة التانية انه طلع، ثم هو كان رئيس حزب الحرية والعدالة. فإذا كان رئيس المجموعة البرلمانية للإخوان فترة المعارضة، على فرض انها كانت معارضه، واذا كان رئيس الحزب عندما سمح بالاحزاب، فكان الطبيعي يبقى هو المرشح. لكن اللي حصل انهم جابوا مرشح تاني، وبعدين دخلوا بيه خيرت الشاطر. يعني انا ما بظن او عارف يعني كانه، بس انا ما باخد يعني، عارفه في الناس تدخل في الاسماء. لا انا ماليش دعوه بالاسماء. لابد ان الراجل في اعماقه الموقف بهذه الطريقه لا اظنه كان مريح. اظن انه في اعماقه، حتى ولو كان في ترتيب القوه في مكتب الارشاد رقم 5 أو 6 أو 7، لكنه بالتجربه البرلمانيه برئاسه الحزب هو الاولى ان يكون رئيس الجمهوريه في المرشح، ما دام قرروا دخول الانتخابات. بس ربما لم يكن الرجل ذو الكاريزما الاعلى، ربما لم يكن الرجل يعني ما فيش حد. شوفي الاخوان المسلمين الكاريزما مش موجوده. ما عشان هو كان من 2000 ل 2005 كان من 2005 لغايه لغايه الانتخابات اللي بعدها. في البرلمان اللي كان عندهم فيه 88 مقعد 2005. فاذا هو كثار مش، وبعدين جاوهم كويس، وبعدين مشيت الظروف ثم نجح بصرف النظر، وانا بعتقد نجاح تكليف وليس نجاح تفويض. كويس. هل نجح بقوه الجماعه ام نجح بقوته الشخصيه؟ لا هقول لك، انا بعتقد انه اللي انا شايفه قدامي، انا اظن انه بالدرجه الاولى هم الرئيس حبوا يدوا، واظن من باب الملائمه يدوا فسحه براح، لكنه اظن ان بعض المستشارين كانوا يكادوا يكونوا قميصيرات الاخوان عند القصر الجمهوري. لكن مش مشكله. لكن استاذ هيكل، ارجع واسال مره اخرى بعد اذن حضرتك، هل فاز الدكتور مرسي بنفسه كمرشحا ام بدعم الجماعه؟ بالتاكيد. عارفه ايه، ما فيش شيء ابدا ولا مرشح ممكن ان يفوز بنفسه، لابد ان يفوز اما بحلم وراه او بجماعه او بتنظيم حقيقي وراه. لا يمكن واحد يجي اوت اوف ذا بلو ينزل بالباراشوت على موقف معين ثم يرشح نفسه. فلا بد ان ندرك جميعا انه ده كان اخوان،
وانا بعتقد ان ده مهم ان احنا نبص له صحيح، لانه معيار على قوه الاخوان. لما هو ياخد 51% كل التيار الاسلامي في انتخابات الرئاسه بهذا المارجن، والتانيين ياخدوا 49.5، هذا معقول ممكن قوي يتصوره. لكن هي بالتاكيد قوه الاخوان. لكن الاخوان افتكري انه طبعا انا كنت بقول لك انهم حاولوا يسيبوا له مسافه، وحطوا ناس من عندهم يمكن ضمن المستشارين، وحاول في القصر. نعم. وحاول هو من الناحيه الثانيه انه يعوض ده، يوازن ده بمستشارين جابهم من الخارج، اختارهم وفي الغالب من التلفزيون، يعني من ما اظنش كان بيعرفهم كلهم، كل يعني شافهم في التلفزيون، شافهم في الغالب في الغالب، وما قعدوش معاه في النهايه كلهم مش. ما هو التلفزيون مؤثر سواء بالعداء او بالصداقه، ما انتوا يعني طيب معلش مش عايز اخش في النقطه دي كتير قوي. لكن هو في الفتره دي الجماعه سابت له مور اور ليس، بعدت عشان ما تخليش فيه مجال للظنون كثير. لكن انا اظن انه بعد الاعلان الدستوري وبعد اضطراره للتراجع في موضوع الاعلان الدستوري او كومبرومايز بشكل او اخر بحل وسط، اظن ان الجماعه رجعت وبقسوه، وهي تتصور انها رغبه في دعمه، او حتى توحي لبعض الناس انها تنقذ الرئيس. والرئيس لابد ان يكون احس انه جنب انه ما كانش هو مرشحهم اصلا للرئاسه، لكنه وانه ظلم في حقه لانه هو رئيس الكتله البرلمانيه في الانتخابات. انا اظن احنا غلطانين 2000 ل 2005 اظن انها 2000 لانه 2005 دي انتخابات لها قصه طويله وزورت، فانا اظن انها 2000. نقدر نراجع النقطه دي، لكن انا بعتقد انه اقرب للظن انها 2000. لكن انا بظن بعد كده ان علاقته بالجماعه لابد بقى الجماعه جابت غيره، ثم قبلت بيه، دخلته بالطريقه دي، ثم بعتت عنه وحطت مستشاريه، ثم تقدمت لانقاذه او ما تصورت انه انقاذه، فدخلت في الساحه بقسوه. دخلت وظهرت وجوه، دخل في يوم من الايام تكلم المرشد وتكلم نائب المرشد في الدفاع عن دكتور مرسي، وهذا بدا في جزء منه انه بشكل او اخر تجاوز الحدود ما بين المقطم وما بين الاتحاديه. هنا عندما يكون الدكتور مرسي هو مرشح الجماعه نمره 2 ومش نمره 1، وانهم يدعموه بهذا الشكل، هو بالتاكيد يشعر بنوع من وجوب رد الجميل للجماعه التي ساندته ووصلت له لهذا الكرسي. عايز اقول لك انه ممكن قوي يشعر بقلق، لكن لابد ان نتذكر انه علاقته بالجماعه اعقد قوي مما يتصور. اولا فيها الاندوكترينيشن، فيها التعبئه النفسيه والتاريخيه والثقافيه والعمليه لمده 35 سنه. ثم فيها انه هم اللي وصلوه للرئاسه، عليهم طلع، لكن هو وقد اصبح رئيسا اختلف وضعه. لكن هم رجعوا تدخلوا تاني بعد الاعلان الدستوري بقصد انقاذه. وانا بعتقد انه عند الاعلان الدستوري ليس فقط انه الصوره العامه للحكم اهتزت، لكن ايضا علاقه الرئيس بالمكتب اظن انها اختلت، لانه الاخوان دخلوا او قياده الاخوان دخلت في مسانده الرئيس بطريقه فظه تعطي تقريبا معنى الوصايه على الحكم، وانا بعتقد ان ده كان غلط. وانا مستعد اقول ان جزء كبير جدا من لهجه الرئيس في مؤتمر القمه، وجزء ايضا من لهجته قدام في التلفزيون وهو بيكلم الناس في مصر، اعتقد ان جزء منها كان موجه لجماعته مش لنا، موجه لجماعته لكي يقول لها انني حازم بما فيه الكفايه، انني قادر بما فيه الكفايه، انني استطيع من غير دعمكم بس بالراحه عليا. ده مش انفصال منهم، لكن هذه رغبه واضحه انا شفتها على الاقل يعني، وقد اكون مخطئ، لكن شفتها انه جزء من تهديده لخصومه، جزء منه موجه الى ابعاد مسافه. يا اخي جماعه انا قادر على مسؤوليتي دون ما هذا التدخل، لانه حادثه المقطم لما جت بعد كده كشفت اشياء كتير قوي. في بعض الصعود الى المقطم انا بعتقد ان كان في تجاوزات بامانه، لكن في حد ذاتها الواقعه والتوجه الى المقطم كشف صوره المركز الحقيقي للتوجيه، وانه الجماعه بقت موجوده. الطلوع للمقطم بصرف النظر عما شابه انا معترض على كتير فيه قوي، لكن اوضح ان الناس بتفهم اين مركز السلطه
وهذا لا يريد الرئيس. الرئيس أظنه يريد أنه الناس كلها تتصور أنه مركز السلطة عنده ومش عند حد تاني. بس تدخل الجماعه زي ما حضرتك قلت لمسانده الرئيس بالمرشد ونائب المرشد وكل اللي اتكلموا دول قد يبدو لمسانده الرئيس، لكن بدا الرئيس عندها مهزوزا واضعف من مركز السلطه في الارشاد. اديله بقى، خلي بالك في حاجتين. الحاجه الاولانيه انه في عمليه تأهيل وتثقيف مش ممكن تتصوري. اقري الادبيات اللي طلع عن خلافات الاخوان المسلمين وانت تشوفي حجم الضغط. يعني انا نفسي قوي انه حد لكي يفهم جماعه المسلمين، جماعه الاخوان المسلمين، يقرا قصه الخلاف الاول، الانشقاق الاول في الاخوان المسلمين، السكري زي ما قلت، ويشوف مجموعه انه السكري والبنا. انا معايا الجوابات مش عايز اليك بيهم، لكن عندي جوابي قدامي، جواب السكري يستقيل وقدامي جوابات المرشد يحاول اثناءه على الاستقاله. لكن الغريبه قوي انه الاسباب اللي ذكرها السكري هي نفس الاسباب المتكرره لدى كل من انشقوا على الجماعه. واحد، أن هناك ديكتاتورية في القرار غير مقبولة، أن هناك تصرفات في السر غير مفهومة، أن هناك مصادر تمويل ما حدش عارف جايب خفية، أنه هناك تعسف في إصدار القرار، أنه في أنه يعني لما تقري استقالة السكري وتقري ما جرى بعدها في غموض ساعات، لأنه في عدم الوضوح. جماعة، حزب، مش عارف، لكن في وصف ينطبق عليه من تشرشل. ولا عارف مش هتحب تشرشل ليه بقى؟ تشرشل مرة قال في وصف الاتحاد السوفيتي، وصفه وقال ايه؟ ومش عارف، محدش عارف ايه اللي حصل في الكرemlin. انا كمان مستعد اقول انه زي في المقطم كده، وانه احنا عندنا كرemlin من نوع اخر بس اسلامي يعني. لكن هو بيقول في تشرشل بيوصف، بيقول بالنسبة لي الكرemlin لغز ملفوف في السر مستخبي في الغموض. وهذا هو لغز ملفوف في السر ومستخبي في الغموض. ده تشرشل. ده يعيدني الى خطوه اخيره ممكن؟ طبعا خطوه اخيره اتخذتها الجماعه قبل ما ارجع للتاريخ، وانا المره دي اللي هرجع للتاريخ بعد اذن حضرتك. لكن في خطوه اخيره اتخذتها الجماعه وقالت فجاه انها قننت اوضاعها وانشات جمعيه. ولكن هل هذا يغير من وضع حل جماعة الإخوان المسلمين اللي اتحلت زي ما حضرتك قلت لي مرتين ولا ثلاثة؟ هذا يزيد الخلط. ليه يا أستاذ؟ المشكلة إنه شوفي، إدخال المقدس وشبه المقدس فيما هو إنساني وفيما هو حياة كل يوم، أنا بعتقد أنه غلط، يقودك إلى تأويلات وإلى تفسيرات. ده وضع الإخوان، ده مش نص حد يقعد يتلاعب في تفسيره. قانون هنا والأوضاع كلها في جماعة أنا مش فاهم هي إيه. هتزوديه تقولي في جمعية هتطلع وفيها الدكتور بديع، الدكتور لا عاكف او بديع لسه معانا مرشد زي ما هو، فبقى دخلنا في كده. طب الجمعيه دي هتعمل ايه؟ وفي الحزب وفي الدوله لو في الحكومه السلطه. فانت هذا الالتباس لابد ان يزول. لكن هم بفكر، شوفي زي الكرemlin، ما هو الكرemlin كان عامل حاجه كده من النوع ده. كان في اول ما بدات التجربه الشيوعيه كان في الكومن فورم، كان في الكومنترن في الاول. كومنترن كان ايه؟ اعتقاد الحزب الشيوعي السوفيتي ان له ولايه على كل الاحزاب الثانيه لانها اوف شوتس منه، فروع منه تقريبا. ودي عملت مشاكل كتير جدا مع الدول الاشتراكيه، وجزء كبير منها كان من خلاف سبب خلاف مع الصين، قطيعه مع الصين. فلغايه ما الكرemlin فهم ان والله لا ولايه لكم، فعملوا حاجه اسمها الكومن فورم. الكومن فورم ان يبقوا مشتركين مع بعض في الدعوه وليس في الفعل كدول، في الدعوه كاحزاب وليسوا في الفعل كدول. المشكله ان الاخوان المسلمين رافضين منطق ان يخرجوا من اللغز الملفوف بالسر في الغموض الى اخره ويطلعوا يتكلموا. العصر الحديث عال انت حزب كويس، لابد ان تكون حزب فقط، وهنا في وانت وصلت للسلطه ما بتعقدش علاقاتك مع الناس. خد اللي حصل في الدنيا كلها، بيحصل ايه في الدنيا كلها. خدي في تجربه حزب، اي حزب، امريكا، انجلترا. في امريكا بيحصل ايه؟ الرئيس يبقى هو فورا من ينتخب رئيسا يبقى اوتوماتيك لرئيس الحزب، والحزب يبقى عنده مكتب في البيت الابيض، مستشار طبعا. لانه ليه؟ لانه الرئيس سوف ينفذ سياسات اللي انتخب على اساسها. فعندهم موجود صله
مكتب اتصال بينه وبين حزب طبيعي. لا، في الاحوال العاديه الناس مش عاوزه تخبي فيها حاجه، لكن مشكله لما تحاولي تخبي بتغلطي غلط كبير جدا. مش في مفارقه غريبه يا استاذ ان حضرتك بتقارن ما بين الكرemlin والاخوان، يعني ما بين الاسلام والشيوعيه؟ لا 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 لا، مش مفارقه غريبه انا شويه؟ بتكلم تقارب. فرقي بين حاجتين، بين انه التفاعلات لما تبقى موجوده في مناخ معين تحدث نفس التاثيرات مع اختلاف طبائع المواد. انا بتكلم بطريقه ممكن يفهمها الدكتور مرسي، لا بمعنى انه اذا تواجدت عناصر هنا مختلفة وإذا تواجدت عناصر هنا مختلفة وكانت في نفس الضغوط ممكن تطلع نفس النتائج، لكن دول ناس إسلاميين ودول ناس ملحدين اللي في الكرملين، لا مختلفة كتير قوي. لكن البيهيفير، السلوك السري، السلوك الإنساني واحد. إذا وضع أي إنسان وأي حيوان حتى تحت ظرف خطر طبيعته إنه بيجري. طب أنا هرجع للسلوك وارجع قليلا في التاريخ وأسأل حضرتك. تاريخ إيه ده؟ حضرتك أثرت عليا بشكل كبير. لا. عن سلوك الجماعة في عهد عبد الناصر مثلا. يعني عبد الناصر، معتقلات عبد الناصر شملت اليسار والشيوعيين وشملت الإخوان أيضا. يعني لأسباب وأخرى. خرج اليسار مقتنعا بالفكرة القومية العربية ومقتنعا بفكر عبد الناصر رغم خلافه معه، وخرج الإخوان بعداء شديد وما أدراك ما الستينات. ازاي؟ بس قبل ما تقولي كده أنا بعتقد أنك أنت إخصيا في هذا السؤال وقعتي ضحية لمقولات الإخوان المسلمين. ازاي؟ لأنه أنت بدأتي لي بعبد الناصر. أيوه. لماذا لم تبدأ؟ هم عاوزين كده. هم بخلافهم لم يبدأ مع جمال عبد الناصر، هم اختلفوا مع كل نظام حكم في مصر. مش اختلفوا، اتفقوا ثم اختلفوا، واقتربوا ثم ابتعدوا، وهادنوا ثم ضربوا. افتكري وعقدوا صفقات. لا، الملك فاروق كان الملك فاروق تعاونوا مع، بلاش اقول استعملهم، تعاونوا معاه. وبعدين في وسط حرب فلسطين او في مقدمات حرب فلسطين وفي التوتر اللي كان حاصل في المفاوضات مع الانجليز قتلوا اجانب او عملوا مش عارف ايه في القاهره، وبعدين قتلوا حكم دار البوليس وقتلوا رئيس الوزراء احمد ماهر ونقراشي، وقتلوا قاضي محكمه رئيس قضاه الاستئناف، ده مع الملك فاروق. ثم الملك فاروق قرر يقتل حسن البنا انتقاما، وقد قتلوا قائد البوليس حرس الوزراء، مفيش مجال مناقشه في تحقيق فيها. لكن أكثر تعرض لهم بالقمع كان في عصر بهيم عبد الهادي، في ليلة واحدة اعتقل 5000 واحد إخوان مسلمين. لكنهم ضربوا صفحا عن هذه الصفحة كلها. ليه؟ وركزوا على عبد الناصر. لأنه عبد الناصر هو اللي كان مستمر معهم، وعبد الناصر هو التجربة اللي ممكن يتقاربوا بعدائها مع أصدقائهم في المنطقة. أنا متأسف أقول لك ده. فهم تكاد لما تقري ادبيات اخوان وخطابهم السياسي كما لو ان خلافهم مع الدوله المصريه بدأ من عبد الناصر، بينما هذا ليس صحيحا. بالعكس، مع عبد الناصر برضه نفس الباترن تكرر. علي ماهر استخدمهم ثم انقلبوا على النظام بشكل او اخر في وقت ازمه. عبد الناصر جه وهم معتقدين او متصورين انهم على صله به، لانه عبد الناصر وانور السادات وحسين شافعي وكمال الدين حسين وغيرهم، في بعضهم انتمى زي كمال الدين حسين مثلا، وفي بعضهم تشوق او اهتم وراح يستطلع اذا كانوا دول ممكن في عندهم امل في خلاص. وعبد الناصر راح وعرف ناس من الاخوان المسلمين ودخل، بل بعضهم بيقول لا والله بيحلفوا لنا، وانا عارف ان ده اظنه مش دقيق، انه كان والله ده انضم للنظام واقسم اليمين، واظن ده مش صحيح او اعتقد يعني هذا ليس صحيحا. لكن على اي حال بدأ النظام وهم واحد اعترف بحسن البنا شهيدا، عبد الناصر بتعشى مش عارف مع الهضيبي ومش عارف مين والاخوان، لكنهم يعتقدوا لانه في صداقه بين بعضهم زي حسن العشماوي وبين عبد الناصر، ولانه في صلات وكلام شويه كلام، ولانه كمال الدين حسين كان معاه المتطوعين الى اخره، فاذا هم ولانه انور السادات كاتب بعد كده كتاب بحاله في الاخوان المسلمين، يكفي قوي تطلعوا الفصول اللي فيه بس فصوله، لكن مش مهم. وبعدين انقلبوا لانه ببساطه كده طلبوا مش بس شراكه السلطه، طلبوا السلطه تقريبا. طبعا يعني الهضيبي، خلاف الهضيبي الاستاذ الهضيبي، وانا حضرت اجزاء منه وشفت الراجل واتناقشت معاه وكنا وحواري معاه منشور. هم في الاول متصورين بعض الناس من الاخوان
ودي غلطه تكررت كتير قوي، مش بس هم اللي عملوها، كتير قوي من اللي كانوا متصلين بالضباط الاحرار قبل الثوره واللي كانوا بيعرفوهم سواء في الوفد في حزب الوفد او في الاخوان المسلمين ويمكن في غيرهم، اقنعوا احزابهم انهم على صله بهذه الثوره الجديده وانهم هيجيبوا لهم الضباط دول وكده، يعني على صينيه فضه وانتهى الموضوع. وهذا كان غير صحيح، واظن انه قاد الى مازق في الوفد وقاد الى مازق دموي مع الاخوان المسلمين. مع الاخوان المسلمين اخوان تصوروا، وعلى حال الانجليز كمان كان عندهم في البدايه هذا التصور او تصوروا كده لفتره من الفترات، وبعدين ادركوا ان في خلاف، لكن بدوا غريبه قوي انه ما حدش بيبص في الوثائق انه في الوقت اللي كان فيه مفاوضات الجلاء الانجليز كانوا عاملين، يعني كان جمال عبد الناصر بيتكلم مع السير رالف ستيفنسون مثلا السفير، لكن الاخوان المسلمين كانوا بيتكلموا مع تريفر ايفنز مع المستشار الشرقي في السفاره، وبتعرض عليهم النصوص. ما كانش ده معروف، ليتر اون ده كله اتعرف، لكن في تصور انه والله مع الملك فاروق ما قدرناش، بس كنا اداه وبعدين انقضينا عليه. مع جمال عبد الناصر كنا بتصورنا اصدقاء وانقضينا عليه، اختلفنا معاه ووصلنا الى حد اغتياله، ثم انكرنا واقسمنا اغلط الايمان. مع انور السادات ليه اتغيرت العلاقه بقى؟ انور السادات كان انور السادات اكثر من هاجم الاخوان المسلمين، عنده كتاب بحاله وعناوينه فظيعه. هو الكتاب عباره عن 12 مقاله طلعوا في الجمهوريه، والرئيس السادات رئيس مجلس فظيع، اتهامات بكل ما تتصوريه. ثم بعد اكتوبر وضمن السياسات الجديده اللي فيها بتفك تجربه معينه وكذا، والامريكان بينصحوا ضمن الحاجات الموجوده انه يعني التالت ديني لابد من اخذه في الاعتبار، وهذا صحيح. انا واحد من الناس المعتقدين انه لا يمكن ان تقوم ديمقراطيه حقيقيه في مصر ولا حياه سياسيه سليمه ومستقيمه دون ان يكون هناك تعبير سياسي دنيوي عن الفكره الدينيه، عن الموروث والتراث الديني كله لابد يكون موجود، ما تقدرش تنكريه لانه موجود ومؤثر. لكن الامريكان نصحوا بهذا، وانور السادات بدا يهادن، وعقدت اجتماعات، حتى عقدت اجتماعات في استراحه جناكليس، وانا عارف مع عمر التلمساني، في حضور كمال ادهم رئيس المخابرات السعوديه والرئيس السادات والرجل الخفي في الاخوان المسلمين حلمي عبد المجيد، ولا عبد المجيد حلمي اللي هو مات اخيرا مسكين الله يرحمه، يعني ده المرشد الخفي طول الوقت، وهو نائب رئيس المقاولين العرب. وفضل في هذا المنصب. لكن هذه صفقه هدنه عقدت اولا لمواجهه الشيوعيين والناصريين، او هكذا سموا في الكلام، وبعدين بعد كده اخذت شكل كبير قوي، والاخوان كلهم تعاونوا مع الرئيس السادات بشده جدا لغايه قبل الاعتقالات سبتمبر الشهيره دي شويه، ما لقوا المعارضه ضد كامب ديفيد ودخلوا فيها الى اخره، ولقيناهم في السجن معانا. وانا فاكر ان واحنا في السجن، انا فاكر انا شفت التلمساني في السجن مع فؤاد سراج الدين باشا، وفاكر مناقشات طويله جدا لانه هو راجل طيب امير قوي. لكن انا ازعم، انا فاكر ان مره فؤاد باشا تقريبا يعني قال لا خلاص اطلعوا بره بقى انتوا الاثنين، بره العنبر يعني، لا بره الاوضه، بره الاوضه اللي كنا فيها. ايه اللي جه الكلام ده؟ لانه التلمساني مصمم انه مفيش حاجه اسمها عدم انحياز، وانه اذا كان عدم انحياز طب احنا طيارات من الهند ما ادتناش في الحرب اكتوبر ليه؟ وانا بقول له انه الهند صحيح كان بتعمل مج، واحنا كنا شركاء معاهم في مشروع الطيارات، لكن ده بياخدوه بلايسنس، واخدوه ما يقدروش يتصرفوا من غير ما روسيا تبقى تتفق معاهم، لان ده مصنع روسي موجود عندهم. هو كان رايه انه ده ولا عدم انحياز ولا حاجه. في حاجه ناقصه في فهمهم للعصر، في حاجه في رايي ناقصه في فهمهم للسياسه. صحيح بيمثلوا قوه، وصحيح ينبغي ان تعطي لهذه القوه كل فرصه، وصحيح انك لابد ان تساعدي هذه القوه على ان تتفهم العصر اكبر من موقع ود وليس من موقع عداء. لكنه لغايه هذه اللحظه في مشكله. ايه كان موقفهم من اغتيال السادات؟ اين وقفوا من اغتيال السادات؟ اين وقفوا من اغتيال السادات؟ موقفهم كان ايه؟ شوفي هقول لك حاجه، هو انا يعني عايز اقول لك انا لا اعتقد انه كان، شوفي انت التيار الديني عاده
وباختلاف المذاهب. ما احنا شايفين اختلاف المذاهب، اختلاف المذاهب هذه كارثه ومحدش بيقرا التاريخ. اختلاف المذاهب، حد عاوزه يقرا تاريخ الخلاف بين الكاثوليك والبروتستانت ويشوف ازاي في يوم من الايام بعض العقلاء حاولوا يوفقوا بين الكاثوليك والبروتستانت في فرنسا، وفكروا يجوزوا هنري نافار لفالواز، واحده من عيله، واحده كاثوليكيه بروتستانتي مع كاثوليكيه. والست الملكه وقتها في ذلك الوقت كاترين دي ميديتشي قالت انه هتبوظ هذا كله، وبالفعل نزلت مظاهرات ضد ده. وفي ليله واحده قتل في باريس 3000 بني ادم، وانتهت الحرب المذاهب. مش انتهت، يوم عيد سان بارتولوميو، قديس سان بارتولوميو، مات في فرنسا 70,000 حد في خلاف بين المذاهب عشان جوازه كاثوليك لا عشان الكاثوليك والبروتستانت. طيب اغتيال السادات يعني انا اظن انه شوفي ايه اللي عايز اقول لك، المذاهب بتعمل شظايا من الكتل السياسيه، وانه ده كله اوف شوت. هذه كلها فكر الاسلامي كده، وبعض الناس في التيار الاخوان المسلمين، وبعض الناس منه يعتبروه معتدل اكتر من لازم فيطلعوا عنه واللي طلع يطلع بره. والانقسام بالنسبه للمذاهب في التفسيرات الدينيه فظيع جدا في كل حته. فانا بعتقد الجماعه الاسلاميه وهي في الاصل خالص اخوان مسلمين، وبعدين طلعت لان الاخوان المسلمين بيهدنوا، وبعدين من الجماعه الاسلاميه طلعت حاجه تانية، وهكذا بتلاقي مفيش نهايه لهذه عمليه التشرذم اذا حبيتي تقولي، او الفراجمنتيشن، التشظي في الحركه الاسلاميه. اظن ان اللي اغتالوا السادات ما كانوش، ولو انهم بينتموا للتيار الديني، ولو انه اصولهم تعود للاخوان المسلمين، حتى وان كانوا انحرفوا او خرجوا من حسن البنا لابو الاعلى المودودي في باكستان، لكن هم كانوا بعيد، الاخوان المسلمين كانوا بعيد. ولكن هذا نطاق، ده المسار الطبيعي للتفكير المطلق في السياسه. السياسه ما فيهاش مطلق، الدين فيه المطلق الالهي الذي لا يناقشه احد. استاذ هيكل، اسمح لي ان اخرج فاصل اخير، وبعد الفاصل نواصل هذا الحوار اللي انا مستمتعه بيه جدا. وبعد الفاصل نعود الى الدكتور مرسي مره اخرى ونسال عن الرئيس الرجل ورئاسته. أستاذ هيكل، قبل أن أسأل عن الرجل ورئاسته لابد أن أسأل عن علاقة الجماعة بنظام مبارك. العلاقة كان فيها تناقضات، يعني قمعهم من جانب وسمح لهم بدخول مجلس الشعب من جانب آخر. شفت العلاقة دي؟ عايز أقول لك حاجة عشان أقولها باختصار، وأنا عارف إن إحنا قربنا نخلص، لكن بقول لك بوضوح كده. التناقضات كانت موجودة، لكن لأول مرة كان هناك، ما بقولش حكم، لكن بقول ضابط لحجم الخلافات، وهو انه انت بننسى انه بعد اتفاق الرئيس السادات، بعد اتفاق الرئيس السادات مع الاخوان، نعم، بعد كامب ديفيد وحرص الناس الامريكان عليها ودخولهم في مصر بهذه الطريقه، وبعد علاقتهم بالاخوان انت ترسخت، وده موضوع ممكن تتكلمي فيه قوي، يعني نتكلم فيه بعدين اما نيجي نتكلم على امريكا يعني. نعم. لكن هنا كان في حكم، وبالتالي التناقضات والتفاعلات اللي كانت موجودة بينهم كان في حكم بينها. ولما تشوفي ماذا جرى في انتخابات سنة 2000 اللي هم خسروا فيها، كسبوا في الدورة الأولى والثانية والثالثة، ثم توقف نجاحهم في الفترة الأخيرة، في المرحلة الأخيرة ما خدوا صفر. 2005 ولا 2000 الانتخابات الثانيه احنا اظن مرسي كان موجود في 2000. نعم. لكن دي كانت في المره اللي اتدخلوا فيها الامريكان، في المره الاولى برضه بالظبط. نعم. لك حق. 2005. لكن على حال كان في مور اور ليس، كان في بين الطرفين في كاتاليست بشكل ما وهو الامريكان. فالامور لم تصل لهذا الحد، ده بدليل انهم في الاخر سندوا التوريث علنا وصراحه. فيعني العلاقه كانت فيها توجس من الجانبين، لكن فيها رغبة من الجانبين في الالتقاء وعدم الصدام. والإخوان أظن كانوا تعلموا خطورة درس الاصطدام مع السلطة الشرقية. هل كان عمر سليمان لاعب في هذه العلاقة؟ أظن لا، أظن أن المباحث
وامن الدوله لعبوا فيها دور. واظن انه بالتحديد مثلا حد زي اسامه الباز اظن لعبوا دور في هذا. يعني انا فاكر مره انه انا كان عندي بالتحديد 3 من الاخوه المسلمين، عصام العريان، محمد حبيب، و وعبد المنعم فتوح، واتكلمنا وقالوا لي، وانا قلت لهم انه ما يعني قالوا لي لسه في خط احمر امريكاني علينا، وانا قلت لهم ان الخط الاحمر اظن بقى برتقاني شويه، لكن دلوقتي بقى اخضر بس ده دلوقتي بقى اخضر. لكن مش بس كده، اللي حصل ان بعدها ب4-5 ايام، لا باسبوعين، فات عليا اسامه الباز وقال لي اظنك اديت للاخوان المسلمين نصيحه صح، لانه قلت لهم انه كذا ولازم يفهموا وبتاع. وانا قلت له الله، طب ما تقول قبل ما تقول لي بقى على الاخوان المسلمين، ده معناها بتسجل مكتبي يعني. بتسجلوا مكتبي او عرف منهم مين؟ او عرف منهم، مش لا لا لا, لا شافها في تقرير وانا شفته بعد كده التقرير. اسامه افتكري، اسامه كان بيشتغل معايا كتير لفتره طويله في الاهرام وفي وزاره الخارجيه وانا وزير الخارجيه ووزاره الاعلام في اماكن كتير. كان موجود في مكتبي باستمرار، وكان دايما مبارك يعتبره انه ضابط الاتصال بيني وبينه يعني اذا كان يعني. فهم يعني العلاقات لغايه الاخر. ولذلك مشاركتهم في الثوره، هم دخلوا في الثوره ريلاكتنتلي، مش عارفين ايه الحكايه بالظبط، عاوزين يبقوا موجودين وعاوزين ينقوا بنفسهم، ودي سببت مشاكل كتير. نعود بقى للدكتور مرسي ورجل في رئاسته. الرجل دخل القصر، اجواء جديده مختلفه تماما عن اجواء الجماعه. تفتكر ايه اللي واجهه في بدايه وجوده للقصر؟ هل شوفي انا هقول لك حاجه، أنا اللي واجهه عاوز اقول لك حاجه. اول حاجه انه الجماعه في الفتره الاولى سابته، ما كانتش بتقرب قوي وحرصوا على المظاهر، لكن الراجل كان في الفتره الاولى فتره التعامل مع الوحوش الثلاثه التي تواجه اي رئيس. الوحش الاول هو وحش البيروقراطيه المصريه. انا مجربها، كل وزير جه، كل رئيس جه بشكل من اشكال البيروقراطيه المصريه، بدل ما هو مفروض ان الرئيس يدي تعليمات السياسه للبيروقراطيه تنفذها، لكن بيحصل البيروقراطيه باستمرار تحتوي الرئيس، وده اللي هم بيسموه الدوله العميقه، مش الحد تاني. حاجه التانيه اللي خطره جدا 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 هو المراسم. اول حاجه يواجهها الرئيس هو انه اول مره في حياته هيواجه المراسم، وهينبسط منها جدا. مفيش حد ما انبسطش منها الا جمال عبد الناصر. ليه يا استاذ؟ لانه حاجه تانية، هقول لك ليه. لكن انت المراسم دي القيود يعني، ولا المراسم هي البروتوكول، وكيف يجب ان يظهر وكيف يجب ان يفعل ويلبس انا هقول لك حاجه، اما جمال عبد الناصر اول مره المراسم حب يتدخل، كان علي باشا رشيد كان رئيس المراسم، وكان في زياره من يوغوسلافيا، كان جاي لاول مره جاي نهرو، وعلي باشا رشيد بيقول لجمال عبد الناصر هتقف يا فندم تحت النجفه. فقالوا ليه؟ قال له لانه هو كده هو هيجي هتتقدم 3 خطوات، هو هيتقدم كذا والنجفه ومش عارف ايه والى اخره. قال له طب النجفه دي وقعت على راسي مش مشكله. وبعدين كان لسه راجل بريء يعني، يقف تحت النجف عشان ينور. لا يعني المهم بيقول له ايه؟ بيقول له انا فاكر انه علي باشا رشيد جالي والله العظيم بيعيط، لانه جمال عبد الناصر قال له لا ده كلام مش معقول. وبعدين قال له ايه؟ غلط. مش غلط، هو ده تفكير. قال له خلاص خلصنا من الكلام ده كله، خلف نضر. علي باشا رشيد كبير امناء، حد قال له خلف نضر؟ وباشا ايه؟ وباشا كمان. ليه ده بتتكلمي على ايه؟ مهم يعني. فالحاجه الثانيه اللي بتقابل الرئيس في وحوش الرئاسه هي المراسم، لانه المراسم بالطريقه دي تقريبا تكاد تقول له انت لست بشرا. انت خرجت من عالم البشر اللي انت عارفه، دخلت في عالم اخر سحري. بس ده ممكن يكون مبهر لناس يعني لم تتعود على ده. يعني انت بتنسي الطبيعه البشريه. بتنسي لو اني مش مجرب، لو اني ما شفتش ايه اللي بيحصل. يعني انا شفت وانا قريب من عبد الناصر، شفت مراسم القصر بتعمل ايه، شفت وتشوفي البلاطات والبروتوكول. في حتت في الدنيا بطلوا الكلام الفارغ ده كله، لكن لا يزال موجود في انجلترا باكنغهام بالاس في القصر بس، وده مفهوم. لكن في كل الدنيا بطلت. لكن الدول الشرقيه التي لا توجد في قصورها قرارات مهمه جدا ولا بتعمل دور فاعل، المراسم بتعوض كتير قوي. المراسم هي احساسك بانك مختلفه عن جميع البشر، والهيبه بتدي الهيبه يعني. لا هي ممكن تدي هيبه وممكن تدي خيبه، ما تزعليش. ايه الفرق
الفرق بين مطبخ الرئاسه؟ لا استني بس، الوحش الثالث المهم، الوحش الثالث المهم، وهو ما هو متاح عند الرئاسه، ما هو متاح للرئيس. لانه انت بتواجهي بمظاهر حد بيحاول يفرض عليك للعز لم تتعودي عليها ولن تريها في حياتك، وتقدم اليك، ويبقى عليك حاجه من اتنين: اما ان ترفضي مش عاوزه ده، واما ان تقبلي. في الرئاسه، رئاسه الدوله على سبيل المثال اديك نموذج. ميزانيه القصر النهارده في هذه اللحظه، انا ما اعرفش كانت اتغيرت بعد مبارك لا ولا لا، لكن في اخر يوم من ايام مبارك كانت 256 مليون جنيه في الشهر. فنعم في الشهر ولا في السنه ولا ايه؟ 256 مليون جنيه في السنه. في السنه لا في الشهر ايه بقى، حرام عليك مثلا، قلت حاجه عظيمه. فكويس يعني، وده مش عد الرئيس وبيصرفوا منه بتاع، لكن لابد ان نتصور انه الرئيس يشير بحاجه فيبقى توجيه، مش عارف عاوز ايه، غير ايه، تتقلب الدنيا اكتر مما ممكن تتخيلي. لكن في مظاهر، اطلعي في الطائره الرئاسيه، انت بننسى احنا عمر ما كان عندنا طائره رئاسيه. وعايز اقول لك انه ولا بلد في العالم كله المتقدم عنده طائره رئاسيه، ولا الملكه اوباما. يعني قصدي دي اير فورس 1. اير فورس 1 اير فورس 1 موجوده طول الوقت ضمن ميزانيه سلاح الطيران. لكن وقد تستخدم في اشياء اخرى، واير فورس 2، اير فورس 2 و3 و4. لدينا احنا طائره رئاسيه طبعا، طائره، وهي مهداه من القذافي كمان. الاول طائره رئاسيه جت اهديت لنا من الملك فيصل، وتوصل وجري فيها قوي اشرف مروان مع كمال ادهم، والرئيس هذا كان عايز طائره رئاسيه، جابوا طائره رئاسيه، لكن كانت معقوله. وبعدين رئيس مبارك لانه طيار وعارف ايه الحكايه كلها، طلب طياره رئاسيه الموجوده حاليا، ثم بيير كاردان تولى يعمل لها ديكور ومصاريف كانت فادحه، ثم الالوان ما عجبتش في ذلك الوقت بعض العائله الرئاسيه، فغيرت تاني الطياره، غيرت الوان الجلد والمقاعد والى اخره. لكن انت طياره رئاسيه، انت بتتكلمي عن عارفه ايه، نمره واحد الطياره الرئاسيه في كل يوم عمل لها تتكلف $1,000,000. فمهم يعني، لكن انا بس اكيد من جوه مبهره يعني. تعالي بقى تعالي شوفي الهيلمان اللي ممكن يكون جاي من راجل يعني غلبان حقيقه، لما يبقى جاي من قريه من الزقازيق واصلاح زراعي واخوان مسلمين وتقشف وامريكا ويمكن شاف امريكا وكذا، لكن هنا في صدمه. ده بيؤثر عليه ازاي يا استاذ؟ انا ما عارفه ايه، انا بقى الحقيقه ما اقدرش ابقى خبير، لكن انا اعلم انه في ناس كتير جدا اخذوا بهذا، وانه في ناس استغلوا هذا، وفي ناس وظفوا هذا. لكن افتكري في وقت عبد الناصر في مصاريف سريه في الرئاسه، في وقت كان قاعده في وقت عبد الناصر في بتحط تقريبا او بالظبط في خزنه مكتب الرئيس مش عنده $1,000,000 ومليون جنيه، والصرف منهم في الواقع كان للاجئين السياسيين او العرب يعني اللي كانوا في مصر، والمساعدات اللي ممكن تحصل لاحزاب عربيه بره، لاحزاب قوميه بره. وبعدين جاء الرئيس السادات قرر ان ده يخرج من ميزانيه الرئاسه، مش مشكله، ما اعرفش بيعملوا ايه كانوا. وبعدين جاء الرئيس مبارك وانا اعلم المبلغ زاد، انه $1,000,000 والمليون جنيه ما بقوش هما بالظبط نفس الشيء. هل فضلوا نفس الشيء؟ لكن انت هنا قدام راجل تحت تصرفه من الدوله بقى موارد مهمه قوي. وبعدين انا ما اعرفش مين اللي بيتصرف، في ناس، وبعدين في ناس ممكن يبقوا مظلومين. في واحد ممكن زي مثلا جمال عبد الناصر رفض انه يتغير، فضل كده يعني، ويقولوا الرئيس الامراء بتاعه خلف الضر وكلام كده يعني، ومش عاوز ياكل لحمه ورز وخضار هو الاكل كده، ونسافر الكريملين، نسافر روسيا، وفي الكريملين يبقى في كل حاجه في قد كده موجود باستمرار باطنان كافيار، لكن هو واخد معاه جرجير وجبنه مصري، جبنه بيضه. عبد الناصر واخد معاه جرجير وجبنه مصري وجبنه بيضه؟ واخد في الكريملين، والله وحياتك عندي، واخد في الكريملين جبنه بيضه، انه هو كان مغرم جبنه بيضه وجرجير وخيار. لا تتصوري؟ لا متخيل يعني البيفيه في روسيا عامل ازاي؟ يعني انا كنت بصدر السيجار اللي كان بيجي له، بس كان بيجي له سيجار بانتظام فكنت باخده. ايه الفرق بين مؤسسه الرئاسه، يعني شكل مؤسسه الرئاسه حول الدكتور مرسي معظمها من التنظيم الدولي، الفرق بينها بين اللي موجود دلوقتي وبين اللي كان موجود قبل كده؟ اللي كان موجود قبله، شوفي انا بعتقد انه لانه لسه ما فيش نظام،
ولانه في جد على السلطه، ولانه في مركز الاخوان المسلمين في المقطم مركز قوه، وفي ده هنا وفي تصور ان الجيش ايضا مش عارف بيعمل بعيد، ملوش دعوه بالحكايه دي وبيراقب من بعيد. بشكل ما انا لا اعتقد انه مؤسسه الرئاسه في هذه اللحظه فانكشنينج كمؤسسه رئاسه، بتعمل كمؤسسه رئاسه. امال بتعمل كايه؟ شوفي مؤسسه الرئاسه في قضيه مهمه جدا فيها، في لابد ان يكون مش ضروري، مش شوفي خدي اوباما بيقول لك، وكل رئيس امريكا عملها من اول كلمه لغايه ما انت شقي، الناس بتبدا عملها الساعه 6:30 صباحا. واول شيء في نظام في العمل، رئيس يبدا كل يوم بان يقابل مستشار الامن القومي، فاذا دعا الامر كي يعرف كل ما جرى بالليل في المساء، وبعدين ينضم الى مستشار الامن القومي اذا دعا الضروره رئيس CIA، وبعد بحيث يبقى عارف ايه اللي جرى، واذا دعا الامر FBI كمان. وبعدين في عنده مستشاري بيقولوا مرات يقولوا اهل الثقه واهل الخبره، وانا بعتقد الناس ما هماش دريانين بحاجه ابدا. كل رئيس امريكي له الحق في تعيين 4200 وظيفه باختياره من اهل الثقه بنعرفهم. بسالك سؤال، هل ممكن رئيس يجي يشتغل مع ناس ما يعرفهمش غرباء عليه؟ لا طبعا. وهل يشتغل مع ناس لم يسمع بهم من قبل؟ ممكن قوي يبقى في الستاف بتاعه ناس جداد، لكن لابد ان يكون في المحيط اللي محيط بيه. ثم ما الذي يمنع ان يكون اهل خبره اهل ثقه واهل ثقه اهل خبره؟ المهم الكفاءه، مجتمعات متقدمه، المهم الكفاءه. فانت المهم، لكن انت في القصور الرئاسيه عاده في الرئيس، في مكتبه الخاص، في الامن القومي، في مستشار الامن القومي، وفي صلته بالحزب، في صلته بالحكم بالوزارات. لكن انت هنا انا لا اعتقد، اما خدتي انت مستشارين اللي خدتيهم كلهم الاعلام، انا سالت كتير منهم عملتوا ايه؟ ولا حاجه، قعدوا جلسات حوار مفتوح كده في دردشه، لكن لا اظن انه لا كان في اختصاص ولا كان في ملفات ولا كان في. ثم اذا كنت عاوزه اختصاص وعاوزه ملفات تبحثوها لابد ان يكونوا عارفين ايه اللي بيحصل. لكن تصور يعني عارفه ايه، انا بوقت جمال عبد الناصر لما جمال عبد الناصر نظم مكتبه، انا كنت بقول له، كنت واحد من الناس بتقول ما فيش، قلت لانور السادات وقلتها لمبارك، ما فيش داعي حد يجتهد، احنا قدامنا جهتين نقدر نستفيد منهم، واذا حبيتوا 3. تعالوا شوفوا نظام البيت الابيض كيف يعمل، تعالوا شوفوا نمبر 10 داونينج ستريت مقر الوزاره البريطانيه كيف يعمل، تعالوا شوفوا الاليزيه كيف يعمل. حكايه انه الرئيس وحواليه شويه سواء من الاخوان قمصات اخوان او ناس هو اصطفاهم من قرايبه او من بيعرفهم، هذا لا يخلق مؤسسه رئاسه، مؤسسه ولا مستشارين بيشوفهم في التلفزيون. انت محتاجه عشان تتكلمي جد ولخدمه هذا الرجل، وهو باقي معاكي لسه قدام 4 سنين، ولذلك انا خايف عليه من العصبيه وخايف عليه من سوء الخدمه التي تقدم له. مكتبه لابد ان ينظم، رئاسه الجمهوريه لابد ان يعاد تنظيمها بطريقه زي ما هو حاصل في العالم، وليس معجزه. هل ربما لم يكن يعني قرارا صائبا ان يختار الشقيقين لمنصبين هامين، يعني يختار مستشار احمد مكي ومستشار محمود مكي، احدهما وزير عدل والاخر نائب رئيس جمهوريه؟ هل ده انا بعتقد انه شوفي الراجل، المشكله الكبرى جدا انه دائره الاختيار كانت ضيقه. مره ثانيه بسبب الامن، انت عاوزين ننسى ان ثقافه الاخوان لم تعد مؤثره. اذا كنت بتقولي خفاء، واذا كنت بتقولي سر، بتقولي يسربل بالغموض، في الجماعات اللي من هذا النوع اللي اتعودت العمل السري في رغبه في الاخفاء، وطبيعه الدوله تقضي الافضاء. فانت عندك مشكله، عندك ان هو اختار ديسكريتلي كده وفي دائره ضيقه من يعرف. انا من المرات اللي رحت فيها او المره اللي رحت فيها الاتحاديه ادهشني المكاتب فاضيه، في 4 5 مستشارين واضحين وكتر خيرهم، جم رحبوا بيا وقعدوا يتكلموا معايا وكتر خيرهم، كانوا لطاف جدا. لكن وانت فايته على بيت ما فيش حد، في حاجه ناقصه في مؤسسه الرئاسه، في شخص الرئيس بكل متعرض للبيروقراطيه، متعرض للمراسم، متعرض لكل المصايب دي كلها، في مجموعه. انا لا اعتقد يعني انا لما تبص امبارح في الوفد اللي كان موجود،
المستشارين اذا قلتي مثلا الوفد اللي في القمه، في مستشار من مستشارين في الشؤون الخارجيه موجود في الصف الاول. يعني انا بعتقد انه واحد رايح القمه اللي يبقوا معاه وزير الاقتصاد مثلا جنبه، اذا كان هو مهتم بالمساعدات، مهتم بمعنى انه المستشارين هؤلاء في خدمتك وليسوا للتعرض للضوء العام. كان اسامه الباز يجلس في الصف الاخير، كان اسامه الباز وكان مستشار الرئيس كان اسامه الباز ومصطفى الفقي كانوا بيقعدوا في الصف الاخير ده اذا قعدوا على الاطلاق. طيب. تحدثت عارفه في مهمه، شوفي في كلمه انا عارف برضه هتزعلي، بولتكا اهم قائد في جيش المانيا، واحد من القائد عنده حاجه مهمه جدا، يقول لك ايه؟ اعمل كثيرا ولا تظهر الا قليلا. لكن لو في عمل رغبه الناس كلها تطلع في صور وتطل كده صعبه. سريعا عشان انا عارفه وقتنا قرب ينتهي. الرجل في طائره الرئاسه، اين تحط طائره الرئاسه؟ رحلاته الخارجيه نظرت اليها ازاي يا استاذ؟ لا يعني عايز اقول لك ايه، انه شوفي لابد ان نسلم انه طائره الرئاسه ايضا ممكن تكون صدمه من صدمات ثقافيه، وانا بعتقد انها بعد الطياره دي ما هتنتهي صلاحيتها، مش هلاقي حد يجيب لنا طياره ثانيه. اذا كنت الملك فيصل جاب الاولانيه رئيس سادات، والقذافي جاب الثانيه، والطياره الرئاسيه بتاعت اللي جابها معمر قذافي دي لو تتصوري كميه البلاوي اللي اخذت باسمها، مش فقط ثمنها وتكلفتها ويعني حاجات كتير قوي. فانت يعني انا ما اقدرش اقول له تخلى عن طائره الرئاسه، لانه انجلترا ما فيهاش طائره رئيس وزراء. طب اين تحط طائره الرئاسه؟ الزيارات الخارجيه لرئيس الجمهوريه تقييمك ليها ايه؟ شوفي انا عاوز اقول لك حاجه، كل حيث تذهبي في انا ما كانش رايي انه يسافر كتير لسبب واحد، كل اللي حوله، كل الناس اللي هتروح لهم حطيها كقاعده كده مع رئيس دوله، they are not going to look to you، مش هينظروا اليك، لكن هينظروا من خلالك. ايه وراكي احوال شعبك ايه، احوالك انت في شعبك ايه، احوال شعبك في اقليمك ايه. اذا حد بيتصور ان هو رايح بمزاياه الشخصيه يبقى غلطان. انا بعتقد ان احنا طلبنا بعض هذه الزيارات طلبا ولم تكن دعوه، انا بقولها بامانه يعني، وانا بعرف مين ناس كلموني، يعني بعرف، مش عاوز اخش في تفاصيل، لكن بعض هذه الدعوات طلبة، مش ناس دعونا. عاوزه تروحي وانا موافق، بس يبقى عندك جدول اعمال، يبقى عندك نتائج محققه، لكن ما تقولش عندي وعد بقد ايه وعندنا وعد بقد ايه وجبنا مليار. ده الطريقه اللي كان بيعملها مبارك لكي يغطي على كثره رحلاته، انا مش عايزها. وافتكري دايما، اوعي تروحي العالم الخارجي وانت في ظرف ازمه، اوعي تروحي العالم الخارجي وانت وراكي فوضى، اوعي تروحي في العالم الخارجي وانت وراكي اقليم لا يعتني بيكي ولا تمثليه على اي الاحوال، لانك هتروحي في هذه الحاله بور ليتل ايجيبت. الرجل في معارضيه وامامه نوعين من المعارضين، نيران صديقه قد تطلق عليهم من التيارات السلفيه، والمعارضين التقليديين وهم في جبهه بالتاكيد معارضيه. انا هقول لك، واكثر حاجه بتضايقه اظن في معارضيه هو الاعلام. انا بقول لك بامانه يعني هو معارضين اخرين كلهم لا يعيرهم اي، لكن الاعلام الحقيقه هقول لك حاجه، هو رجل بيقيس على هو قال لي مره، قال لي كانوا يقدروا يقولوا الكلام ده قدام مبارك، هو ناسي انه، وقلت له انا هذا الكلام، في جت ثوره، والثوره لانها لا تزال حتى هذه اللحظه هائمه، ضربت كل المقدسات وضربت كل التابوهات. فانت، انا كنت بقول له وبقول، مش ضروري اكون قلتها له لكن بقولها لك انت، الحد زي بيقول له سياده الرئيس، انت امام بلد، انت مش جاي بظرف عادي، مش جاي بمراسم، مش جاي بقصد، انت جاي في حاله ثوره لا تزال مستمره، والناس فيها ثارت على كل اوضاعها واسقطت كل المؤسسات واسقطت كل المقدسات، ولا بد ان تعرف انه قد يكون هناك قدر من التجاوز، لكنه هذه طبيعه النبره العامه السائده. فما تقلقش، تقبلها بصدر رحب وما تقلقش. لكن هو اذا خدنا بالمعيار العادي فمن حقه يزعل، من حقه يغضب حقيقه يعني. وبعدين قد تكون الحملات عليه بتحرجه قدام جماعته، لانها تبدو لهم وكانهم اصيبوا بسبب تصرفاته. هل تصيب نيران صديقه من التيارات السلفيه وتيارات الجماعات الاخرى، ولا دي نيران طبيعي لطيفه يعني؟ بتصيب نيران صديقه من المقطم، واعتقد ان نيران الصديقه من داخل الاخوان، وبعدين هم هايلين في الحكايه دي.
في جماهيره، هل نفذ صبر الناس؟ طبيعي ان صبر الناس ينفذ. صبر الناس انا بعتقد وهو ده من الحاجات اللي انا قلقان منها، لانه انا قلقان هذه اللحظه احنا قدام ايه؟ احنا قدام طرف في السلطه يتصور انه يملك وبالتالي فهو يقدر بصرف النظر عن خبرته، وطرف اخر في المعارضه يتصور انه يقدر ولكنه لا يملك، وجماهير واسعه لا تملك ولا تقدر، وبالتالي صبرها نافذ، خصوصا وانت قدام مشاكل تتردى كل يوم، وقدام عدم تعرض بالحل. واذا تعرضت بحل فبتتعرضي لا بنبره او لا بخطاب له مصداقيه، ولا بتتعرضي باجراءات لها فاعليه. فانت الناس ضايعه حقيقي، الناس البلد كلها على البرينك. وانا بعتقد انه اهم حاجه، وما قلت لك اجازه وما بقول لك بوز، ونحن على حافه هاويه. انا بترجى ان كل الناس تفكر وترجع ورا خطوه واحده، ويفكروا جد في توصيف لمشاكل البلد، لانه ما فيش بلد ينتحر، ما فيش افراد ممكن ينتحروا، ما فيش بلد يموت. هذا بلد لا يستطيع ان ينتحر، لا يموت، هو موجود وهو باقي وهو ثابت وهو خالد. الامم مش كده، افراد يحصل لهم اي حاجه، لكن احنا على الحافه، ولا بد ان نتراجع قليلا عن الحافه، ولا بد انه كل القوى تعود بشكل ما الى شيء من المنطق، ولا بد ان يجري، وهنا دي النقطه المهمه، محاوله لبدء حوار وطني، لكن مش دردشه، حوار وطني قائم على فرز لأولويات هذه المرحلة ورؤية لما بعدها، وإلا فأنا قلق جدا، لأنه أنا مش مطمئن بالطريقة دي. وأنا أشاركك نفس القلق، لكن ما نفس سألتيش الأمل بالتاريخ خالص. ده أنا كان نفسي نقعد نتكلم في التاريخ أكتر من كده. ربنا يحفظك. أنا بشكرك شكرا جزيلا على هذا اللقاء، ونتقابل الأسبوع الجاي إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. وأشكركم أعزائي المشاهدين. إذا نحن على حافة الهاوية، وعلينا طيب وعلينا أن نفكر جيدا، لأن الأمم لا تنتحر ولا تموت، وتبقى مصر إن شاء الله. أشكركم، ونتقابل الأسبوع الجاي. وهذه لميس الحديث، تصبحوا على خير.